To go more towards the side of, you got to have that aggression. You got to keep the brawlers like the Mandy, the Tick at bay, and I think Now's could have done a bit more actually to really enforce that kind of comp. But hey, here we go. Let's see if SCMN have got the whole thing thought through and how they defend against these aggressive pushes from Pekka. It's important for Bobby, of course, to play pretty statically here. Increase that range again. Extremely long range is Mandy. That Sugar Ray also very important. He's dominating the Bell in that matchup there. Vicro goes down, and it's been a little bit hard for the Carl to have a say in this round so far. Yeah, the connections from Sands were wonderful. He's just landing everything, and wow. I mean, it's just, I mean, I'm not saying he's got the backpack, but nonetheless, his accuracy stays. Ash. But Pekka comes in and wants to punish it. 3 stars there would be the bounce to take away. But the blue star. Yeah, nice. Devastating here. Bobby super available now. Waiting for him to line up. Motep definitely needs to have his wits about him, but Bobby slaps him down from downtown. 5 stars now for him, and he's making the supers count. سوري يا جدعان، سوري البتاع قفل بالغلط، معرفش قفل ليه. معرفش ليه. معانا فاير جلو اهو. لا سوري. Vicro getting closer though, you know now that all in potential starting to show itself. Sara a little bit low, got 3 stars going over to now. بس انت بتمنتج بايه؟ في المورا. معلش الانترنت وقف مرة واحدة، مرة وقف اداني زيرو كده. يعني مش باظ، لا وقف. بعدين نرجع تاني. فودافون دي بتخري قوي، ايه ده؟ يا رب. بس خلاص ماشي كويس ممتاز، اداء اسطوري اداء اسطوري. انت بس امتى؟ الساعه 12 باين. مين كان ببندني؟ اوه ماي جاد، مين العيل اللي كان ببندك نبندهولك؟ ابلعوا. الماتش الجاي مش الماتش الجاي يا اسطى، استامينا مطالبه دلوقتي تكسب، كلهم متساويين. انا عايز اعرف ازاي زيتها وهي خسرانه، مش عارف ازاي. Well, it's a slow start. Blue Star, of course, going the way as Nouns, as you'd far expect as a result of that Carl pick. Quickly into the mid for SCMN. 3 nest egg placements already there from Motive, and 1 more still remaining. Nouns are playing defensively, and I don't mind it in this regard, but the Blue Star. ايكوس اداها واحدة ثانية ممبرشيب. مين اللي خده؟ يلا يا عبد الرحمن، يلا يا عم. الناونز خاطرين في الخزنة. ازاي؟ اصلا لو الماتش بقى 2-2 ودلوقتي استامينا كسبت خسرت، ازاي بقى زيتا اتأهلت؟ يعني زي ما احنا كده كسبان، دول كسبانه 5 مرات ودي كسبان 5 راوندات وزيتا كسبانه 5 راوندات. المجموعه دي غبيه، مجموعه غبيه قوي. حلوه دي يا بوبي يا اسطى، بوبي مبدع، بوبي مبدع قوي. لا وحش على النعمة، اقسم بالله انت وحش. لا يا ربي يا روكا جت، انت اقسم بالله انت اسطورة، اكلها واعترف انت ملك. يا نهار ابيض، ازاي بيلعب كده؟ هو وش اللي بيلعب مكانه ولا ايه؟ يا دين امي على البيض، الواد ده لو دخل مصيبه. كسبانين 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 كسبانين. نايس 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 نايس، والله ابدع، اقسم بالله ابدع. ملك اللعبه، ملك اللعبه بلا شك، ملك اللعبه. هاش تاب كارة. دلوقتي لازم استامينا تكسب عشان تتأهل.
وطب لو ناونز المفروض ناونز تطلع دلوقتي يا اسطى في ايه؟ جدعان انا مش فاهم حاجه. ايف اللي لحقهم مش مندي. لا يا عم كانوا كسبانين. ماب ايه ده؟ ماب السيف زون اللي هو كابوم صح؟ مين ملك اللعبة قصدك؟ ما انتبه. لا يا عم ده تشجيع تشجيع تشجيع. بصراحة أنا شايف في الراوند دي الماتش ده الجيم الأول في الكورة كان برعاية سانس، الجيم التاني في الجواهر يعني زار بدع والله. الجيم ده بوبي ف سانس اللي لحق. بس كانت واضحة يعني، كانت سهلة يعني. سانس اكتر احصائيات يا اسطى. اسمي كده عشان تحديت نينجا 1v1 واذا فاز هو اختار اسمي فاز عليا واختار الاسم ده. لا لا يا ربي. بس لا يا عم ايكيوس عم ايكيوس عم. لا ايكيوس عم. لايكات للبس والله. انت راجل اسطوري يا عم هتدوز. كله بقى 10. تخيل 10 في البتاع ده، في النوك اوت او الباونتي. لايكاتكم بقى يا رجاله يعني. روحوا سب نينجا. الهديه الاخيره ما وصلتش. لا يا عم وصلت، انا سمعت الصوت. بوبي معلم مندي من على الاخر. احلى عم، احلى حويس، احلى لوفي. مازن رمضان. لايكات يا جدعان لايكات. وريني وصلتوا لكام. يا 100 يا شو هالضقالة. لخبطة اتلخبط. ماشي شغال. 124 احي انتوا بتهزروا. قولوا قول يا باشا انك مكسل. قول. ماتشات النهارده طرب عن امبارح الصراحة قوي. ولسه بقول لك المجموعه دي اخطر مجموعه، والمجموعه الجايه نار برضو. بايبر يا رب بقى ما ياخدوا جو كورديليوس بقى وكورديليوس والجو ده. روح 8 بت. بوني I feel like it still has very much a place getting those shots to land and then jumping with those assassination attempts onto the safe as well is لا اكيد جيل مش هيبقى كويس. اكيد جيل مش هيبقى كويس. فكر فيها. عايز فتحت لايف جديد ليه؟ نت وقف مره واحده. كورديليوس جيل لازم جيل يتاخد دلوقتي. مهم ان جيل يتاخد. لازم جيل يتاخد. هويس اشرح لك النظام بس ركز بالتعليقات عشان ما اكتبش على الفاضي. يلا يا اسطى. تعرف اكلت القيمه يعني ايه؟ اشرح يا مست انا معاك. كورديليوس عشان جيل. روح جيل يلا وما تخافش. لا خاف. Yeah, it's really going to be good. Quite good into the Bonnie matchup. Those hatchlings are going to be very difficult to take down. The slow and sluggish shot, along with the movement speed of Bonnie. Right. It's so important that I mean Bonnie cannot store shots. Yeah. It's one shot and then reload. So جيل يا جدعان لازم جيل. لازم حصرا جيل. As it is for Piper to have to deal with if now. 8 بت. There's the 8-bit. I love this from STM and this is a solid. حاسس ان هم مش هيكسبوا خالص. مش هيكسبوا يعني مش عارف.
بص هم لسه لاعبين ب 8 بت وكسبوا ان شاء الله بس يعرفوا. استنى ده ماب تاني اصلا. ايه ده؟ ده ماب تاني سوري. جيل ايه ده؟ انا بحسب الماب اللي هو الكابوم ده. ده ماب مختلف. مستقل ايه؟ يعني لو خسرت استامينا او كسبت هي متأهلة مع زيتها. يعني لو خسرت استامينا او كسبت هي متأهلة مع زيتها بالحالتين. يعني كده خلاص نقول ان ناونز مش هتتأهل صح كده؟ بسم الله ابتدى الماتش. يا ولد يا بوبي ايوه كده سخن بقى اديهم. ادي كده ادي جامد بقى. اوف اوف ده بوبي مولع. كوكينج كوكينج. مستقل ايه؟ شوف التعليق اللي قبله. شوف استامينا حاليا لو خسرت فهي كسبت 5 راوندات، اما ناونز حتى لو فازت ما راح تتأهل لانها كده فازت. كويس. صح. خليهم بس يكسبوا بس عشان ايه؟ يبقى استامينا الفريق اللي كسب جيمين، وخلي زيتها تنفع بالهكس وحش وحش. يا نهار ابيض الواد ما شاء الله. يا نهار ابيض حتى الطلقه اللي مش بتمس ابتدى. اخي انترستيلر بعت لي حاجه بيقول لي حاجه. اخي خلصنا وين موبايلك بطيء. ايه ده؟ يعني وقت ما انا هعمل لك تاج يا ريتني ما بصيت. بوبي مولع نار مولع نار جامد الجيم ده واللي فات بصراحة. حلو حلو. سنس خد الطلقة تمام. ايوه على طول كده نفس المدرسة بتاعتي انا متعلم منه اصلا البايب فاهم يعني هو المعلم بتاعي. مدرسة جامدة يا باشا احنا. هو قصدي هو شو وضع بخاخ زيتها. هم عمالين يحطوا بخاخ زيتها. لا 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 يا جدعان لا لا بيتهيألكوا على فكرة. ده ترول بس مش اكتر. ده ترول مش يعني ما تفكرش دايما في نظرية المؤامرة. لا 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 ترول. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. زيت سنة تأهلوا بس طب كويس. بس انت مش شايف زار عمل ايه في الواد بروك؟ بص هو ده شغل ايه فاهمني. Look at these trades going left and right, but Firecrow is going to try to find a connection on the safe, not actually going to be able to land it, but Sans will. Meanwhile, بعدين انت عارف الشعب بيحب يتفرج على البراولر اللي فيه حلو. فاير كرو هينط. فاير كرو هينط. نايس. يعني مثلا دي كلها مهمة قوي من بوبي فاهم. جامدة دي برضو. سانس هيموت. نط. دمه 116. ايه ده ازاي؟ الدم مش فوق ال 2000. لازم البودي يطلع. ايوه ماشي. بص يعني الحاجات دي اللي بتفرق بقى. يا دين اهلي لما قرب خلاه نايس نايس. كويس كويس كويس. الهجمه دي عدت على خير.
حلو بيت جه. سانس بيعاني شويه. كويس. فين يد الشايو؟ ايه؟ عندي كراسة انجليزي؟ لا مش يا خد تعالى اعمل لي كوبايه شاي يلا بسرعه. يعدوا بس الهجمه دي. يا لهوي وحش وحش والله. السنس لحقوا كسبوا. مبروك كسبوا الجيمين يا باشا. امام اللعبه. كسبوا الجيمين يا باشا. كسبوا الجيمين. امام ابدعوا جامدين والله. لو الواد سانسي ياخد 2 من اوجي واوجي ياخد 2 من زار ايه ده؟ هوش Bobby supporting them as well in that coaching role from behind. This team has all of the pieces they need. صحابه اصلا بوبي العيال دي صحابه. بيكا وموتيب فاهمني صحابه. ناونز كده خلاص. سانس من قعدت فترة كده مش عارف وش معنى الدي بي اس دامج بير سكند. يعني بيعبر عن قد ايه جبت دامج في الماتش كله يعني. انا هختار الستار بلاير. هختار بوبي بصراحة. بوبي عمل شغل حلو قوي. الست الفلسطينية هي قدامنا. نادي عمال ادور عليها من الصبح. سانس الستار يستحق. بوبي مش موجود ضمن الاختيارات ازاي؟ الو. كان عمال يسبن سانس. محدش خد باله. كان عمال يسبن. thoroughly deserving of going through as well, but for now certainly not the result that they were hoping for in their region. No, and again of course Nouns really invested heavily in this year. I mean that was such an important fixture in Europe. جبت ال 2000 يا ابن اللعيبه. المفروض اخد دلوقتي 2000. انا كمان اوصل زيك 2000 عشان انا بتاع ده. انا متوقع ماتش. يا نهار اسود يا جدعان. 19 و423 دامج بير سكند. يعني شوف الماتش قد ايه كام ثانيه واضربوا بقى في عدد الرقم ده. بحب الواد تنساي ده. وانا بحب تنساي كشخصيه حتى بحسه مبسوط كده. حتى هو بيخسر تلاقي الواد قاعد عمال يضحك. يا ابني انت بتخسر. قال له بيضحك برضه. سيتامو بقى اللي هو بيمسك لك الايباد فاهم وماسكه كده بطريقه غريبه. فظيع مش طبيعي بوبي. لا بوبي النهارده في البيك فورمه بتاعته. بيك يستاهل بس سوريكت سانس اهو بيقول سانس لعب حلو قوي في الماتش الاولاني اللي هو الساندي. كان ماتش اسطوري ليه. انما اخر راوندين اللي هو اكتر راوندين. يا نهار ابيض على الماتش اللي جاي. اكتر راوندين فيهم صعوبة هو اللي كاره فيهم بوبي. يعني بوبي شاله وقت الضغط. سانس ضعيف بوبي عمو. لا طبعا ايه اللي ضعيف؟ اسكي وكريزي راكون يا دين ام يا جدعان. وحوش. شايف؟ استنى 2-0
لو اعرف ان مستواي يبقى كده كنت صوت له قدام زيتا. انا ما غلطتش ولا مره، انا مصوت للاستامينا قدام زيتا الحمد لله. ما رحتش عملت زيتا مين يا عم. انا تقريبا ما صوتت لهمش. لا انا مصوت لهم اهو. انا وانا كده مصوت لهم يا جدعان. ماكنتير انا مش مصوت لهم يا اسطى قدامك. راح يفوز اسكي. لا انا كله صح حتى الان ما عدا ماتش امبارح بتاع توتم وترايب. انا مختار استامين. هو عموما انا ما غلطتش في ولا واحده غير في بتاعه زيتا وناونز اللي هي الماتش اللي قبل ده. زيتا كسفتني. استنى بس معلش. 17. الو 2017 December 2018. استنوا يا جدعان الصوت. الو الصوت ده باخد عليه كوبي رايت فاهمني يعني مش ناقصه ضرر بقى. اشتغل يابا. اقفل اي ميوزك بقى يقعدوا بقى يديك كوبي رايت وبتاع. حويس مش بيطلعك يطلع لك اسئله ليه؟ اعمل ريفريش. طب استنى كده اهو يا عم اهو 2000 اهو 2000. ليتس جو. خلاص كده خدنا اللي احنا عايزينه. بكره بقى ايه ناخد ال2000 التانيين. طيب مين هيكسب الماتش كريزي راكون ولا اسكي يا جدعان؟ برضو يعني مش عارف. لا انا اسف انا هعملها كريزي راكون. انا اسف. انتوا مقتنعين انه مش كريزي راكون؟ مش عارف. ممكن يعني اكيد مستواه مش زي السنه اللي فاتت ولا السنه اللي قبلها بس برضو يعني اقل سلو ريلود سبيد في اللعبه. صعبه دي الاسئله دي صعبه. كريزي راكون يعني بس طبعا اسكي تقدر جدا. سيبك من الهاكس بتاعنا ده. مين من البراولر دول الرينج بتاعه مش عنده 10 تايل اتاك؟ ممكن ار تي مثلا مش عارف. ترايب ترايب اكتر كله عارف. كل ترايب بيقولوا مين اكتر منظمه حضرت بطوله العالم فترايب اللي هو احنا. ماتشات كلها متكافئه. مش بص كريزي راكون ضد ستامينا لعبوا السنه دي وستامينا كسبت عليهم وريبلاي كسبت ستامينا. كريزي راكون انتوا متخيلين ريبلاي توتم بس ستامينا مستواه خرافي الفتره دي خرافي. مش ستامينا سوري الاس كي مستواه خرافي. البت النهارده دي شكلها مضحك ليه كده؟ بنت شكلها مضحك قوي. ايوه عايز اشوفهم بقى. انا بحب اشوفهم. بص هتلاقي تنساي قاعد بيضحك دلوقتي. لا ده مش تنساي. انا قصدي هو داخل مش قصدي في الصوره. اصبر. انا بعشق السين بتاع الفريق ده بعشقه يا اسطى. ايوه بص يضحك والله قفشته. بص عمال يضحك في اللي في النص ده. جامد يا اسطى. الواد ده في سني. الواد ده قدي فاهمني يعني سنه مش قليل يعني. يوشي عنده 22 او 23 سنه. ايكيوس برضو تقريبا في نفس العمر ده. اوبي عنده 17 سنه. تنساي فاز مرتين ببطوله العالم اكيد عنده خبره.
بص موضوع الخبره ده انساه، موضوع الخبره ده انساه، لان الاتنين عندهم خبره. يعني فريق اس كي ده مش اول مره يقفوا هنا، فاهمني؟ لا وقفوا قبل كده كتير، نفس الفكره. فموضوع الخبره سيبك منه، هنا السكيلز بقى، السكيلز والبكايات والكلام ده والكومبات. تسلم، انت اللي عاملها؟ تعالى وري الشباب شكلك عامل ايه. انت شفتوه يا جدعان؟ تعالى. الكاميرا هنا يا رجال. in that interview, and I gave him a load of credit on social for it because you can see how much this game عايز الاتنين جنيه بتوعك؟ for him there is nothing less than first, and for them today مش انت اللي عاملها؟ a worthy opposition here with SK Gaming who had a phenomenal performance throughout the LCQ. This is without a doubt. I mean, they had a flawless victory there, winning every single match that they went up against, and now they need to continue that. اقفل برضه الباب اللي بره، اقفلش ده بس، اقفل الاثنين. Going through that last challenge, the most recent challenge with the Snapdragon Pro Series has been tremendously difficult for them. So now they need to bounce back. We'll start off here on field goal. هو مش هو اللي عاملها كده كده. اديله الاثنين كده. انا مكسل اقوم اجيب له والله. طب والله لا انده عليه يا عم، اديله 10 جنيه يا عم، اديله 10 جنيه. Kind of LAN experience has really come into the forefront for him this year. I've been really impressed watching him flourish at LCQ. And for Yoshi as well, you got to remember, he's been present at the World Finals but has never been on the stage. He's always been on the bench. So that man today, I really want to see come into his own. Well, it's his time to shine here on the big stage, getting started in our very first set momentarily. And it's going to be exciting to see as well how things start to adapt as well with Hypercharge now being a consideration. That was something that we did not see at LCQ. It's something that we have yet to really see in a large capacity from Crazy Raccoon. And this is very more favorable to a more aggressive meta. So will that really adapt with SK's gameplay style? This is the question as well, and when it comes to Brawl, we all know that SK's playstyle is super on the defensive against a team like Crazy Raccoon, who are just very, very aggressive by nature. I don't know if that is for me the playstyle to go. You've got to find that balance, and sometimes leaving the ball rather in that corner. It encourages that push. But certainly for many, I've been hearing on the pro side of things that the reason why we've seen a slight drop-off and decay on the East Asia side is coming down to draft. So that's where my attention is going to be here today. Already I can see that some of the work is already out, so that's a good sign. Well, if you talk about this draft, right, and historically, especially from what we've seen earlier on in the year, yes, it has مش شبهي خالص صح؟ point for the East Asian region. شكله أحلى مني كتير. Players in general. Now, this is kind of interesting though. In a recent interview, Rely, the coach for Reply Totem, did say that they don't expect teams to outdraft them anymore. ماكتير جديد. كومنتيتور جديد. Especially region-wise. We'll start off with a sandy pick here from Crazy Raccoon. I think a fairly strong way to start off a draft on field goal. اليوم مختلف تماما يا عم. ليه يا عم؟ احنا مش شمس، الحياة في شختنا شوية. ساندي ساي رامبو هيلعب بساندي وبي سبايك. برضه روزا مش بتلاقي بينا كتير على فكرة، وشيلي مفتوحة. ممكن ياخدوا له، لا روبا ممكن ياخدوا كولي، ممكن شيلي. ممكن داينامايك، بس بلاش داينامايك. تنسى قاعد عمال يفكر. ماكس يا ولا يا دين امه، تنسى اللي يلعب بماكس. بقالنا فترة ما بنشوفش تنساي بماكس.
على فكره انا بحب الفايب بتاع التيم الكوري ده حتى لو خسر. بحب انا كريزي راكون كفايب، فاهم؟ فكره واحد بشعر ومتخبي كده وواحد تاني بيضحك فاهم؟ ده في ستايل فريق يعني نضيف. ميزي ممكن ياخد كرو. Look, no complaints here with the Maisie, especially when you have these walls to consider. If you look at just the geography, ممكن ستو you're able to hit that super through walls and أو you're كرو. able to recharge it very quickly just charging the super by using the super if you get some good context. Stu here as well to break open some of those walls, create some goal scoring opportunities, and might be able to keep up with some of these enemies on Crazy Raccoon. The struggle I think is going to be hitting those shots once Max has that speed going. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا اسطى البيكات لصالح راكون. It could be a Max. It's going to be hard to shoot those shots around in the bushes, so it'll be انا مش عاجبني بيكات روزا. الماب ده مش قد كده، هي مفيش عشب مش عارف ايه. بس خلينا نشوف ايه اللي هيحصل في الجيم، عشان احنا مفيش مره قلنا البيكات التانية دي مش عجباني يخشوا يعملوا احسن عرض. حاوس رد ايه يا اسطى؟ شيلي مفتاحه وسابوها، تخيل تفكير بقى جديد. حلو قوي. اوه يا ابن اللعيبه السايت تامبو. بحب قوي تحركاتهم، انا عايز اركز على تحركاتهم. اوه ماي جاد اوه ماي جاد، بيلعبوا بشكل مثالي يخرب بيتهم. هو عامل حسابه، هو مستني الوقت المناسب، بس هو عامل حسابه انه يعمل كده. وبي مع سوبر، عارف التايمنج يا باشا. سايت تامبو بقالي كتير ما شفتوش وهو بيلعب. Yoshi's just a sole defender here at mid. Needs someone to come on this left lane. In fact, no one comes though. They're all running down the right lane. They're going to try and spearhead some kind of charge. حلوة دي من يوشي، جامدة قوي الطلقتين دول. اوه جامدة دي من مويا ده. مويا ازاي ضيع دي؟ هو ده ضيع جادجت، ده ضيع جادجت ازاي يا جدعان الاخطاء دي؟ اوه يا ابن اللعيبه جامده. غلط غلط انضرب سوبر. هيموت فالتامبو لحقوا. ماكس سانديا على الجمال على ايام يا نهار ابيض يا جدعان، يا نهار ابيض. ماكس سانديا تنساي لسه. شوف حماه قال له ارجع انت قايل. حماه هيموت يا دين امي. يا ولاد اللعيبه. مست عامل فيديو مخصوص عنه يا زلمه. مست انت فين يا اسطى؟ مست يا اخي تنساي الحب والحب. صوتك مش تمام يا ابو هشام. صورتك فين صورته؟ يا برضو او بي اي لو لعب كويس هيعمل حاجه. لو او بي اي لعب كويس بس مفيش حاجه مستحيله يا اسطى، فاهم؟ باللعب الصح ممكن. ممكن دي تبقى كورة جول. السبيد دي رايقه قوي. اوه جاب سوبر. جول دي. هيضرب بس جادجت. يا لا شفتوا باللعب الصح يا جدعان، باللعب الصح.
غلط السوبر ده كده خراء. خراء. Let's see though whether they can hold up their defenses. Crazy Raccoon now are chasing the goal. The speed coming from Tensai. Should have it from the right hand side. Has got super. سوبر زنقوا في الحيطة. يا لهوي لو كانت جت دي الماتش خلص. حلوة دي. يوشي شغال جامد. And everyone's looking alive and healthy on the side of SK, but they really need a Rosa super in order to do anything. IKAOS would also prefer to have his super to combine it with his hypercharge. There it is. It's instantly popped. Moy is just on the edge. يا لهوي على الجمال. دي جول دي. جول. جامد. بصراحة لعبوا صح يا جدعان. بيلعبوا صح قوي SK. قلت لك بص مفيش حاجة مستحيلة. اللي هيلعب أصح هيكسب. السكيلز عالية من الفريقين. سبايك هنا على فكرة ممكن يرخم على سترور. يعني أنا مجرب على سترور. It's precisely what you're saying. It's the patience, really, and I think especially from Ope, he's going into the Sandy matchup knowing that if he feeds that Sandy super, then it's going to be devastating for the rest of his team. السلوهات دي رايقة قوي. حلوة حلوة. حلوة. SK Gaming now have to fall back, but they want to maintain that mid control. The ball is sort of out of their possession. Yoshi is thinking. السيد تامبو وهو بيلعب على هو بيلعب على سبايك مش حاجة كويسة خالص. ستو برضه بكاية حلوة يا جدعان. جامد يلا تنساي. حلو الدوج ده. coming in as OP is instantly eradicated. Now SK have got to push this ball around here, try to get it out. Some time. يا جدعان قالوا يوشي لازم يموت. Shitambo's not done yet. Man, Yoshi was really overextended there. IKAOS is going to have to يوشي مبدع الصراحة. He's a one-man army over here on the left side. Tensei's on ضرب السوبر. لازم سرعة في بياخد قرارات حلوة تنساي. كماكس. ممكن دي على فكرة تبقى جول لو الكرة اتحطت في مكان كويس هتبقى جول. ايوه صح كده اقتل السبايك الاول والكرة تتنقل الناحية التانية. جول دي جول. احا يا اسطى ازاي؟ يا دين اهلي على الغلطة الرهيبة. For the ball to the left-hand side, Tensai trying to get that additional speed in, that additional maneuverability. ماشي ماشي معاه جادجت كمان. يا ربي كان المفروض تيجي جول دي يا جدعان. بص هو في الاكسترا تايم اكسترا تايم هيبقى حلو الكريزي راكون اكتر طبعا. ده غلط من OBE. لازم يجيبوا الكورة. يا دين امي بيضرب طلقة 3 بيدوتشو. لا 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 خلاص انتهى. حقهم روزا مش هتعرف تعمل حاجة خالص في البتاع ده. بداية كويس. They looked a little bit sheepish for me, which is unlike them, and making a couple of mistakes along the way. For Moya specifically, I want to see him settle into this and really come into his own. But again, the Max really underrated, and it did help the aggressiveness shine a little bit more so for them. For SK, I liked the way that they approached this. I think even despite the loss, going in just a little bit, you know, unsure of themselves maybe at times, but also playing it patiently, which is what gave them the goal. حمص حمام. You know, that's not going to really necessarily work with the comp that they've got. الماتش الجاي ايه يا جدعان؟ الراوند الجاي ايه؟ هوت زون
That's really the deal, and you saw Ope playing super aggressively, trying his best, but it was that Sandy first pack that really came back to bite him. Just constant supers, especially if we look back to game number 1 where Moya was getting these supers back to back, and Ope being the main contributor. He has the most to work here, and we'll get to see what the stats exactly were for Sandy in just a moment here. Wow, fantastic reactions for SK. I mean, they did make some good moves here. This is the kind of thing we came in here wanting to see from SK. Yeah, that for me could have been a set that could have gone either way. It really could have been. بص هي مش النهاية عشان لو اكون فاكر ان خلاص كده هي خلصت، لا لسه بدري. تنساي ابدع الماتش ده، ويوشي برضو ابدع في الماتش اللي كان الناحية التانية. Yeah, I mean, this is the result of being a tanky brawler facing into not only anti-tanks but brawlers that have very valuable supers. تنساي احسن واحد لعب البطولة لغاية دلوقتي، كارا بنشات توقيت توتش لعب كل حاجة. لا ايه ده؟ او بي جي لحظة بس، ده أول ماتش حلو اوبن. ازاي يا جدعان بالظبط بتسيبوه مفتوح ازاي؟ ازاي؟ بص بيقولوا ازاي انت ما بنتوش، بيقولوا تحت اهو شفت الكوتش هو بيزعق له، بيقولوا ازاي ما بنتوش. قاعدين بيفكروا. I mean, you got Charlie, got Maisie, Cordelius on the side of SK Gaming in terms of their bans. There is such a thing as there being bigger fish to fry. المشكلة ايه؟ انت بالغت شوية في تنساي. ان هو اعظم ولسه ما عملتش حاجة، ده هو اول ماتش عادي يعني. في بيكاية هنا رخمة قوي. لو خدوها تزعل لودا. اسمه ايه ده؟ سبراوت. لو اس كي خدته لاست بيك لودا عادي. بس ربنا بس ما يروحوا روزا والجو القرف ده بقى. هروح روزا وبعدين بقى في الشغل ده. كان بقى في دماغي سبراوت بقى. We got to see something from SK to break open these bushes. We know that this is going to be the strategy from Crazy Raccoon, and it does. ممكن يروحوا كوليت أو كورديليوس. بس أنا بقول بقى سبراوت دي حاجة غريبة أوي. أنا مش عارف ليه أنا بقول سبراوت. سبراوت الله أكبر. قلت لكم انت واحد البرتقال يا اسطى لسه مقشره اخر برتقال بتاع ده احلى الجيش. على فكره صباح قاعد بيتفرج العلق في امان الله. العلق انت بتتكلم. ممكن بعد البتاع ده نخش مع صبان كده نقعد نهزر شويه. بص هو سبراوت هيرخم، ولو جاب حيطه هيقفل بقى الميد ويقعد يقفل يمين وشمال وفاهم. بص ده اول حاجه عملها، قفل الميد. معاه طبعا الاربعه جادجت. هو دلوقتي عامل اللي عليه، بس المشكله في او بي اي عمال يدي وبيدو ايوه دو سامثينج برو. مين اللي بيلعب يا جدعان بال بيلعب برو حلو قوي واخد بالك.
Greed overwhelming there with the hypercharged super, but still it stuffs SK Gaming back into their own spawn. Tenside's تامبو مبدع ضد الواد لو ستو مش عارف يعمل حاجه. لا يا اسطى لا اوبي خرة اوبي مخري جامد. ايكيوس بيلعب لوحده حرفيا. Bang on point there from Moya. Will the second be as well? It is. OPE just trying to aggress. ايوه كده اشتغل بقى يا اخي. Still the slow, the hive there from Moya, but not going to find something for it. اشتغل بقى. SK have got so much time to make up for 83% for Crazy. لازم يا دين امي. As Tensai goes in, hypercharge there, working his way forwards, having that additional buff. It's going to be all over unless SK really now. لا اوبي لعب خرا يا جدعان. ستو اغبى اختيار. بالعكس على فكره ستو حلوه جدا قدام اسمه ايه ده. شو بيعملوا ضدهم لو؟ لا يا اسطى لا صدقني لو ستو محترم يزعل له. قلتله بس سايت تامبو قلتله ايوه وقتلوا مويا ده دلوقتي. مين اللي حاجه يا جدعان ده السوبر. بصوا انا حاسس ان هم الجيم الجاي هيعملوا احسن. اتقل. الجيم الجاي هيعملوا احسن. والله انت اللي بتحلل البطوله. مين ده؟ انا يا جدع صبان. هو صبان يا عم الحقيقي معاه مفك اهو. الجيم ده هيبقى احسن ليهم شويه. حلوه دي. ايوه بقى اعمل بقى الحاجات المشهوره دي واقفل كده ورخموا بقى. جدعان لو عايزين واحد بيلعب بص اوبي احسن شويه الجيم ده ازاي حتى في الدوج. لو عايز بقى ايه لعيب رخم قوي بسبراوت خد هيرو. يا نهار اسود على القرف بجد هتشوفوا قرف يعني. لو لعبت ضد هيرو وهو بيلعب بسبراوت يعني ايكيوس ده مش هيجي ما يجيش حاجه في هيرو بسبراوت. ايوه اقسم بالله ابداع اقسم بالله ابداع. شايف الجيم اللي فات بس لولا الهاكس اللي حصل لو خد سوبرات كتير في الاول. اوه ماي جاد دي حلوه قوي بس ما حدش مات. اوف على اللعب اوف العيال مش عارفه تجيب طلقه. وحوش حلو. يلا الواد اوبي برضه دوجو جامد. مره لعبت ضده كان مقرف قوي ما عرفتش اجيب عليه طلقه برضه. لا يوشي ضيع البتاع ده. لازم تنسي يموت لو هي اللي تبقى مشكله. ماشي. Lovely wrestle times. Really, they are landing on the mark from Moya onto IKS, who is the best person for it, but it is just Tensai here holding his own. Moya from the right hand side. He gets قلت له يا اسطى الو. A 1v1 in the mid. It's back to OP, but he will fall. Crazy Raccoon are bringing it back. They've got level. There's the hypercharge from Sunshine Tapo. Oh my word, and it is done. Crazy. والله كان يقدروا يا جدعان والله بس والله كان يقدروا بس ما كملوش الرجاله في العظمه اللي عملوها. انا مش عايز ان اي حد ياخد فيرست بيك او اللي هي البكال تفجير وتدمير يكسب. يعني عايز يبقى في منافسه شويه. خد البكال تفجير وتدمير بس انا بذكائي هعرف اختار حاجه ضدك يعني كويسه. يعني تنساي بص قاعد بيضحك يا ابني انا النهارده بس لو لقيناه بنخسر ضد فريق هتلاقيه برضه قاعد عمال يضحك. فظيع. غلطوا ما بندوا له وهم ما انا بقول لك شفت البيدرو وهو بيزعق اول ما لقوا خد له.
بس برضو خليك مقتنع ان مفيش حاجه اسمها بكايه فيرست بيك دايما تكسب دايما تكسب. يعني اي فيرست في كومب هنا يقدر يلعب ضد ستو. انا شايف الكومب اللي ضدهم ده على فكره كومب رايق، بس اللعب بقى يوشي ما اشتغلش كاحصائيات، كدمج كويس. اي تيم بتشجع يا كريم؟ عادي مش فارق معايا يعني الاثنين اي حد فيهم يكسب. انا عن نفسي مختار كريزي راكون ان هم يكسبوا. 252 damage for Moya there as well, just the one for Tensai, but it's again not necessarily. الماتش الجاي بالنسبه لي اللي هو اهم، الماتش الجاي ده بقى اللي رخم قوي، مش عارف اللي جاي ولا اللي بعده، اللي هو اس كي ضد فوت. ده اهم ماتش النهارده لانه بيف في خناقه. حبيبي بسك متاخر بشويه الموبايل، انا سابقك. مش متاخر قوي على فكره، انا كل شويه برستر مش متاخر يعني. طبعا مش متأخر اهو. يا عم انت بتضحك عليا ولا ايه؟ بيدرو لو بند له، هو بيدرو ماله؟ بيدرو ملوش دعوة، بيدرو ملوش أي علاقة بالموضوع. ايه ده سوري؟ هارد روك مان لو برضه بيتلعب هنا بس بان. Of Crazy Raccoon, will they go with the aggressive lane side? Will they go with that mid controller, the gem carry, and it is going to be a first pick Macy. أنا مبسوط والله. معقولة ميزي للدرجة؟ أنا مش شاري الهايبر تشارج بتاعتي. ممكن ياخد ايه؟ ممكن ريكو. على فكرة ريكو هنا جبار، بس مش هياخده في فيرست بيك. روح ساندي مثلا، ساندي باستر ريكو، بلاش ستو 8 بت حتى كميد. ريكو يا جدعان هنا فظيع. معرفش ممكن تبنده ازاي، بس تكونتره ازاي. ما تقوليش الكلب هتخسر. الكلب اصلا بان. ايه الضحك ده؟ روح يا 8 بت ولا روح باستر. مش قوي، زهقت من باستر ده. باستر هيكاونتر ريكو فياخدوا لاست. ممكن يلعبوا ايه؟ بص استبعد ساندي دلوقتي من الموضوع. ماكس خد ساندي بقى. لا ساندي ايه يا جدعان؟ ده يبقى نفس الكومب اللي لعبوا من شويه. انتوا بتهزروا؟ عارف انا هو ايش ممكن يعمل حاجه قدام؟ لا عارف اوت اوف ميتا دلوقتي. شيلي طيب ساندي احا نفس الكومب اللي هم لعبوا بيه في اول ماتش. يعني انا مش عارف اقول ايه. نفس الكومب اللي لعبوا فيه اول فين جاكي؟ جاكي لعبوا بيها النهارده اول ماتش وخسرت. اول ماتش خالص جاكي اتلعب بيها في الماب ده وخسروا 8 بت. انا شايف كومب شايف كومب اسكي احسن. انا شايف الكومب احسن بتاع اسكي. الكومب اللي تحت سكيلفول قوي، مسويين تحدي ياخدوا نفس الكومب كله. مست فيديو لعبت في بطولة العالم بنفس الكومبات، يلعبوا نفس اللين. ها لا احد حلوة
يا لهوي ايكيوس دخل المنطقه الرخمه قوي. قفشوا، اقسم بالله لعيب، اقسم بالله يا ابني انت لعيب. بص لعيبه كتير لو كانت مكانه ما كانوش هيتوقعوا ان هو قرب منهم قوي. يعني هو ضرب طلقه بعيد فما جاتش، المفروض يضرب ابعد بقى، لا هو ضرب اقرب، فدي توقع جامد. But it's 7 gems into the pocket of Crazy Raccoon, and SK might be playing the slow game here, trying to get that late game steal, but is that wise? Ope's still trying to lurk on the back lines. He actually does manage to get 1 kill, but Tensai cleans up. ايكيوس دخل اللين الرخم. The ideal brawler to have the gems on, but Tensai pops his Bench. IKEOS now trying to defend this right side. Crazy Raccoon have done a good job of kind of not playing into the Rico so far. Shit. Every time they try and rush up this lane, IKEOS is there to shut them down. يا لهوي يا لهوي على الجمال، حلو قوي من اوبي ايدي. وهو بيعمل جادجت راح جاي عامل جادجت وسحبه، فبوظ له الجادجت. Yoshi's going to keep a hold on this mid. The plugged in star power going to have that additional speed. عايز يسحب تنساي. سحب سيتامبو حلوة. اداله سوبر نايس. يا دين اهلي يا جدعان، ايكيوس ده لو فضل هنا تبقى مصيبة. ماشي دي بقى دي جامدة. اوه والله العظيم الواد جامد. على الجمال. حاسب والله العظيم الواد فظيع. تنساي بيلعب حلو قوي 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 قوي. هيطلع فوق كان هيتقفش. والله الواد بيلعب بشكل مثالي، مش حلو مثالي. احنا هنقول بقى ان مفيش حاجه اسمها لعبه حلو، مثالي. واحده عماله تقول تنساي مش عارف ايه. تنساي قاعد يركب الكل، حتى مش كايم ودوج والجو ده، لا كفكره. يعني عارف هو بيمشي في المكان المثالي اللي هو المفروض يطلع فوق احسن له من ينزل. كل حاجه مثاليه. ده خرا كده. حسب بقى يا باشا، حسب. على فكره ليكوا الناحيه الثانيه خطير برضو ناحيه الشمال. الجيم ده صعب قوي. ما ضربش السوبر سيتامبو طلع فوق يتسلى على الباستر. تعالى حلو السوبر دي بقى. مويا ما ينفعش يموت. نايس ايكيوس مات. يا دين امي على الفاليو. عملوا عليهم كماشه جامده قوي. يوشي ده السوبر ده جادجت قصدي. سيتامبو اوه بانيك. اوه اوبي ايد بانيك. بانيك ايه يا راجل؟ انا اللي ببانيك. It's the awareness of Crazy Raccoon that is just so يوشي. They're always able to find SK when they're lurking and try to force it coming. Gems though could be in a dangerous spot here. OP شفت عارف امتى يضرب وامتى ما يضربش. وقف ضرب قبل ما اول ما ضرب السوق. Alive in the mix, a closer game. We are all tied up now. Speed comes in for Crazy Raccoon. It looks good for Stetampo. He has that super. فاضل اخر بتاع ده. Tensai has 9 gems, just one more. It's dropped by Ope as he falls. IKEOS to match. And Crazy Raccoon just got to run this one back. 10 gems and 15-second countdown to victory. SK Gaming, they don't have the speed, they don't have the mobility. They're going to give it يا دين ام على الجمال. ده لعب مثالي يا اسطى. يا دين اهلي يا جدعان. With the seconds ticking down, Crazy Raccoon take the win over SK Gaming. 3-0 يا جدعان، انتوا بتهزروا. 3-0. That was very convincing. جامد والله وحش يا ابني، والله وحش. أسطورة الأساطير. عنده فرصة ان هو انتوا عارفين ان هو اكتر لاعب في البطولة دي خد بطل العالم؟
يعني هو الوحيد اللي في البطوله دي واخد بطولتين عالم. صاحبه اتشابي ما تأهلش للبطوله، وسايتامبو كان بيلعب ضده مش معاه. مويا باين كمان ولا الو مين ده؟ مويا سايتامبو مين ده يا جدعان؟ ده حد يعرف مين ده؟ يسطا الو المفروض ده اللي هو المفروض ده تنساي. انا بجد مش فاهم. This is just Saturday for them. This is an ordinary day in the life of a Crazy Raccoon player. They've been up here repeatedly. مش موجود. Won the world finals at least Tensai has, and the same goes for Shitetampo. But he took. مين اللي كان معاه لو حد فاكر؟ Once again, a nice way to start things off here for Crazy Raccoon. ده الكوتش بجد؟ مين المضحك اللي كوتش ده؟ هذا قائدهم. تنساي فضائي فشالوه من شالوه من البتاع ده. انا مش هاخد حاجات تانية خلاص كده. مش هاخد حاجات تانية. يا الله 3-0 ما ينفعش بالاهانة دي. وبي كان بيلعب بريكو. يوشي كان بيلعب بايه بقى اللي خلاه يخرج بره الجيم كده؟ باستر صح؟ باستر؟ هذا لا بس يا عم حاطينه كوتش برضو او جي. مش عارف دي اخطاء من اللي بيعمل في اخطاء كتيره بتحصل يعني وهم منظمين الموقع. انا جبت 200 نقطه في هذا السؤال. 2000 لا اكيد 200. راكون كده هيفوز على فوت بالشكل ده. بس على فكره اللعيبه اللي في راكون يعني عندهم سكيلز اكتر من التيم اللي في اس كي. يعني انت عندك لينين مثلا. لينين ده وحش. لينين ده وحش اوروبا يعني لا يقل عن تنساي وسايتامبو حاجه بجد. ايه تاني؟ سيمانتك برضو هتلاقيه فاهم يعني. سيمانتك عنده خبره كبيره قوي في البطولات قوي وهو ليدر اصلا في نفسه كده فهتلاقيه برضو ادى اداء حلو. دريك بقى اللي انا خايف منه شويه. دريك بحسه في البطولات الكبيره وبيخاف. الفوت احسن من اس كي الصراحه. بس ممكن تلاقي سبحان الله تلاقي اس كي ممكن تلاقي اس كي تكسب عادي فوت مع ان فوت احسن. اعمل ديلي في البث يا جدعان. لا يا جدعان البث هو ذات نفسه اللي فيه ديلي. يعني انت شايفني متاخر كام ثانيه لكن هو انا لما برستر الموقع بيجي لي نفس البتاع ده. سايتامبو بو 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 جامد الاسم جامد بتاع طبعا مش هو الستار بلاير تنساي. بس الواد شعره جامد قوي يعني. ايه ده؟ سايتامبو شكله 15 سنة. لا سايتامبو كبير عنده تقريبا 20 او 21 سنة. 20 تنساي اللي كبير. الموقع دايما متأخر عن بس اليوتيوب. لا العكس. هو هايرا ما دخلش البطولة ليه؟ عشان هايرا ما يقدرش يلعب هنا. يا انت المفروض ترسل بس انا متاكد. لا هو اللي وين ذس ماتش. مش فارق معايا. هو الصراحه كله هيعمل كريزي راكون. حاول تتم بو جامد سكرين شوت.
انا عموما تنساي عنده كام سنه؟ تنساي من سني عنده يعني اتوقع 24 سنه 24 سنه الا شهر او شهرين ثلاثه كده يعني، او ممكن يكون 24 سنه بالظبط. بص هو كله هيختار كريز راكون بعد المستوى الرهيب اللي هم عملوه ده، فكله هيختار. انا هروح مع شوت ليه يا مست كده. ايه ده؟ ما قلت كله هيروح مع كريز راكون. ايه ده؟ ده الناس مصوته من امبارح، بحسب بيصوتوا دلوقتي. ده انا اخر واحد بصوت. حاول اشارك البطوله الجايه مع هيرو من عيني. يلا صباح ال100 تيرم العذاب الوان. الحمد لله ما عنديش 100 تيرم. العب ضد هايرا 1 في 1 وزت ان انت عشان هايرا مضحك هيحتاج اكواك يكاريه. والله لا هايرا ولا اكواك يقدروا يعني. اكواك حاول ينافس يعني، حال ماشي شويه بس من سنتين يعني الدنيا خبطت فيه. مش من سنك انت لا بص انا من مواليد شهر 11 1999. كل دفعتي كلهم الفينات، فانا دفعتي يعتبر محسوب على دفعه الالفينات فاهمني، لكن انا مولود في 99 عشان انا في اخر السنه خالص فدخلت مع دفعه الالفينات فاهمني. فكل صحابي كلهم الفينات، كل صحابي. صبان فين؟ صبان موجود. هايرا يلعب مع حبيبته مش فاضي البطولات. ايوه بالظبط. هايرا يكاري يخلي حبيبته تكاريه وهو يكاريها وكده يعني. مين فتح الديسكورد؟ عبد الباسط، سنايبر، نينجاوي، صبان، سالم. Well, with that all said and done and everything teed up, we're going to go to a short break as we get ready for our second match in this group. أنا هنا والله أنت جامد يا عم. ده صوت 8 بت. إيه ده؟ ما أنا شايف. أنا هسمع وهعمل. Oh, yeah, it is 8-bit, but it might be his first specific skin. The only one I would know is Saloon. I'm never guessing this. Okay. السكن هو 8 بت وخلاص. Okay. 8-bit, I think. مين اللي قال 8 بيت؟ ده سهل، ده البريمو. Primo. El Primo. It sounds me like Morty super with اوتيستا ولا مين؟ I think I don't know. Amber shots. بيقول لك كم مرة ظهر فوت Just try Amber. You can say Amber, I can say Amber. تجمع فوت في البطولات. لا دي صعبة أوي، دي مستحيل حد يعرفها. Okay, I say Amber. قال 8 وخلاص. It was Amber. لا صعبة أوي دي. It sounds familiar. أصل فوت أول مرة تتعمل. What is that? اوتيس ده ولا إيه؟ I keep thinking Willow, but I don't think it's Willow. Maybe. أنا ما سمعتش الصوت. Splash brawler, so like. سمعت مية بس. I say we go with it. Okay, Willow. Ems. Oh, when she pops. Ems. I would have never got ما that. اسمع كده الصوت. I don't I didn't know think the about sound. that. What is this? مين الصوت ده؟ A Jackie ulti or something like that? الصوت هو I will still go with Jackie maybe. Okay, it's Frost. Gale? I think Gale. جيل Oh, I know what it is. Gale. لسه انتوا عرفتوا ازاي؟ ده هيل بوكو؟ If I have to guess, maybe something with Lou. او لو يا ابن اللعيبه. I guess Lou. I have heard this sound so many times in my life. لو ولا بوكو؟ I don't recognize it right now. Maybe Lou. Let's try Lou. غلط يبقى بوكو. It's not Lou. Is it? My guess is Jen. لو لا احي ده صعب قوي ده. But I don't know. I don't know what it sounds. Sandy Super? Oh, that's what it is. Sandy. Sandy? لا مش ساندي. يا لهوي ده صعب قوي. I thought I had it. Mandy? Lou, I would say. صوت كمان؟ لا خلاص بقى احنا نار. عايز اشوف بقى ايه؟ لينون ودريك والسيمانتيك. البطولة المرة دي فيها اودينس كتير قوي.
وشفت عائلات وحاجات حلوه بصراحه. انا نفسي اروح اشوفها. ايزي يا عم. ده يا عم مش ايزي من العمر دي. بس انا بتعذب وانا بقرا الفرانكو. ابوس ايدك ما يعني تكتبش بتاع ده. انتوا ليه واثقين في فوت قوي ان هم يكسبوا كده يا جدعان؟ الاحصائيات بتقول كريزي راكون طبعا. يعني انتوا ليه معجبين بفوت قوي كده؟ فوت مش الفريق اللي انتوا متخيلينه يعني. احنا بس بنصوت له عشان احنا بنحبه، فاهمني؟ جيلي بيكس عم يلعب اي سبورت. فاجرين فاجرين. سيمانتك بص بثقة جامدة قوي. سامسونج اللي عامله سامسونج جالاكسي. مين القمر دي؟ مين القمر دي وازاي مش مراتي؟ لسه انتوا عندكم برضو حاجات حلوه في مصر الجديده. ربع نهائي لا لسه عاوز بص وراك. طيب كارينج از جود. طبعا كاريها قوي يعني. وحياة امي شوفها يا ربع النهائي بكره على فكره. انا زي ما بقول لك انا خايف شويه من دريك. دريك بيلعب في البطولات العالميه وحش قوي. انا بشوف كده. سيمانتك لا، لو في فرصه ان هو يكاري هيكاري. انا شايف كده. اذا خسر كريزي راكون شو بيصير ولا اي حاجه. اطمن كريزي راكون 3-0 يعني فاهمني، كسبان الجيم اللي فات 3-0. ف التيم اللي فات ده اس كي هو الاحتمال كبير دلوقتي يطلع، بس لسه ما طلعش. وكريزي راكون دلوقتي احتمال انها هي بتاع ده، فلسه ما فيش حاجه اتحددت. بس اس كي بقت في موقف صعب وكريزي راكون في موقف احسن. فوت في النص، فهمت حاجه؟ كريزي راكون عامل الكل، هو واضح كده. عاوز تروح البطوله وكلنا نروح معاك ونصيح بنهرب. هيبقى جامد قوي. استامينا او كريزي راكون عايزين يكسبوا. يحيى انت كنت كاتب ايه مسحته بتاع ايه ريتراكتد للدرجه؟ انا عاوز كريزي راكون ضد استامينا. حصلت على فكره يا مصطفى في شهر 4 تقريبا في ESL. كان ماتش حلو يعني، بس دلوقتي هيبقى احسن. طيب ممكن ياخدوا ايه؟ from Stu as well. Maybe something with spawnables could be an option for Crazy Raccoon should they want to راك نيتا. محدش خد نيتا النهارده في المبدأ. انا والله كسفت اقول الماكس، بس مش كل شويه بقى. بس مش كل شويه. على رأي الراجل لو شغال خلاص ايزي. Crazy Raccoon though do still have this second pick, so something got to be brought in that has good synergy with that Max. Sandy obviously out the way, so why not a Rosa? Bring in a bit of a tank. بص منطقي. برضه خليه يفكر في حاجة زي ايه رايك نيتا وجاكي
Fit Esports ايه have الهكس some ده؟ other options to start countering this out. خد لك شيلي. brawler right now to deal with some of these tanks. It'll be more difficult to line up your shots on max with a brawler like Maisie. Her shots are a little bit slower. Gale is the brawler of choice now. A wider shot, much easier to hit. You can also opt for the slow star power that can slow down any max pushes without needing a super or anything like that. And also at the same time, you know, if you don't take that slowing effect, هياخدوا قاذف. very dangerous in brawl ball as well. When you're in that goal mouth, pushing towards or even defending also. بلاش It's قاذف. very ما تروح solid to نيتا stun them يلا. out and get it going. It's pretty much the same as, you know, one of those sandy gadgets. او ياخدوا بقى بتاع ده تنكايه So I بقى. definitely think it's a solid pick تنكايه. coming out of Foot Esports here. And they come with a ball as well. And I mean, that's a Lane special. I actually don't hate بس it. بول ده It's عيب. decent against that Rosa 2. Hypercharge is بس ridiculous قشطة. if used well. This is true. I mean, Bull's hypercharge ability, it's not really the strongest. فرانك I لا. don't see a whole فرانك lot لا. of players looking to deal damage to Bull in transit when he's going to be seriously immune to damage, but he does ايه رايك still have ياخدوا the damage boost, سيرج؟ the speed boost more importantly. سيرج That's او gonna be the قاذف. main striker for this roster. I think really everyone here on سيرج أو Foot Esports has the قاذف. capability to make a goal. I'm certainly looking mostly to بلاش قاذف، خد Bull سيرج to يلا. make that happen. ولا بلاش Laser سيرج. Raccoon have the سيرج. opportunity to either counter this out or double down. Shelly شيلي will be مفتوحة. their brawler of شيلي choice, and this is going to شيلي be good for مفتوحة. countering out Bull if he gets in close range, but also for scoring a goal. معاهم شيلي ومعاهم روزا؟ ازاي Gale's gonna ده؟ have his work cut out. I feel same with the Stu because Bull's gonna have a very hard time against that Shelly. Gonna have to be swapping back and forward and ensuring that they've got these favorited matchups, especially with that Bull on the Rosa. هو فين رامز يا حويس؟ Trying to keep people away. والله رامز عادي، لو يعني لو عايزنا اكلمه لك اكلمه لك. هو موجود يعني. Getting into it then. Game number 1 between. يا حويس اختار الاسئله بسرعه عشان اقلدك واجمع نقاط. لما تيجي الاسئله بقولوا لي. Yeah, and otherwise it could be بص هو كومب مع كريزي بس برضو ايه؟ which would be certainly dangerous. Now let's get started. Foot Esports immediate aggression and Lina is the استغفر first الله to العظيم. fall. But Drage and Semantic need to hold the line. A pass up to Drage, quickly abandoned as he doesn't want to push further in. Knew that he would get pinched super hard. They afford some time for Lina to come right back to the forefront, trying to keep his distance versus Moya. The dash in and the يا ابن اللعيبه يا لينين. together, but now he's overextended. Moya looks يا ابن for اللعيبة. score goal, a pass over to Shetapo. It looks good. No use of the super to pass it in, but Moya can still slot it through. المفروض ازاي سابوا الشيلي دي؟ سهلوا الجيم قوي عليهم. بس اتقلت. دوس يلا لينين، دوس يلا. دوس يلا على الخلق يلا. دوس يلا عم يا ابني، عم عم امال هو فشخني في فيديو 35 ازاي؟ عشان هو عم. We're only a minute into the game. Drage is keeping his distance from Shetapo, who has the hypercharge ready. Same goes for Moya. Really the icing on the cake would be a super for لازم سيمانتك يجيب سوبر. حلوه دي يا دريج. سيمانتك لازم يجيب سوبر. سيمانتك لازم يجيب سوبر. ايوه. ده جايب السلو الجول دي. يقدروا صبان افضل لاعب في ايجيبت. دي حقيقه طبعا بجد. تنسى اختار ماكس يخرب بيته. بالامكان بالامكان. السلام عليكم. وعليكم السلام. انه بطل احسن ولا ساندي؟ سبايك ولا ساندي؟ لو انا ضد يعني لو انا ساندي خد سبايك. روح سبايك. السلو حلوه برضه. المشكلة هم مدين اريحية قوي لتنساي علشان اصلا يا دين امي ده انا نسيت اصلا ده شيلي هنا اصلا حلوة من غير اي حاجة. حلوة دي يا دريج. حلوة دي يا ابني. يا ريت يكسبوا يا ريت. هيموت Hypercharge. Semantic now backing up. Moya can receive this pass. Drage doesn't have the damage out, but here comes a super from Moya, and they're just gonna walk it through running back style.
Crazy Raccoon get the first goal. Almost defended there as Tensai did pass the ball to Drage, but Lenane couldn't quite get it. اقتل روح روح جول. يا دين اهلي بالبول ده اعظم بول شفته. ولا تقول لي بيكا ولا مش بيكا، ده بيعمل على ابطال عالم يا عم. قتلوا. يلعب صح قوي. قافلين اخر 1000 نقطة عشان يجبروا المشاهد يتفرج بكره. ايوه يا مان، ما هو اصل هو انتوا فعلا ما بتجوش غير بكده، انت فاهمني؟ حلوة الزقة. جول. مفيش enough دي بي اس. لا لا داخلين كومبو تروفي. اللي يلعب ضد كريزي لازم يبند. ايوه يا موس. لينين اتظلم يعني. مشكلة ستو لما تجيب ستو الدي بي اس بيقل بتاع الفريق، فاللي ضدك ليه فرصة ان هو ياخد حاجات رخمة يعني، حاجات. انا شايف الغلطة اللي عملوها ان هم سابوا شيلي، يعني شيلي دي كانت المفروض لو كانوا خدوا مثلا حاجة زي بدل شيلي، يعني حاجة زي سيرج مثلا، كان الجيم هيبقى اسهل شوية، لان ستو بيعرف يتعامل مع سيرج كويس. كنت سبته البطل ابو هايبر تشارج، ابو سوبر وجادجت. هم ما بيخسروش، لا يا عم بيصيروا يخسروا. لو ما خسروش النهارده ولا ماتش هديك احصائيه في منتهى الخطوره. دول عشان يخسروا بتوع اوروبا مش هيقدروا عليهم، اللي يقدروا عليهم بتوع امريكا. العيال بتاعت لوميناست دي بغض النظر ان هي خروا اول جيم، او اول هم اتاهلوا عموما، بس خروا اول ماتش خالص في البطوله. العيال دي بس ايه، اديها شويه بس ثقه، اديها شويه خبره، وشوف هيبقوا ابطال العالم السنين الجايه. صح للكلام، صح للكلام. دول ابطال العالم الجايين بتوع لومينستي جيمنج دول. ده توقع. عايزين سبان في فيديو. الراجل سبان اتنفخ من كتر ما طلعته فيديوهات. امريما تحيا اليابان، تحيا يا عم اليابان. يا حويس هيفوز فوت صدقني. اذا كسبت احنا لازم نشجع 1v3 لافي. ليش ما في بين كريزي راكون؟ موست اوبر يلا بينا ايه. بص يا موست، فاهم 3-0 تاني هنا كريزي راكون تتأهل، واخد بالك؟ وبعدين ايه اس كي وفوت، فاهم؟ التيمين اللي تعبانين يلعبوا بعض بقى، وطبعا في بيف بينهم بعد ما دريك قال لهم يا ساكس و لايف في كانت في بطولة اي اس ال باين، شتمهم يعني، ولا ان هم خروا وكده. فهم بقى عايزين لازم الماتش ده بيف. بص انا نفسي اشوف احصائيتي في المبدأ، يعني نفسي كده اشوف موقع يقول لي يا كريم يا حويس انت في المبدأ خسرت بنسبة كذا. انا متأكد ان انا خسرت بنسبة فوق 90% في المبدأ.
فازوا ولا لسه؟ هويس ليه ما تخش البطولة قريبا يعني. اول ما يبقى عندي 30 سنة كده هخش. ده ماب بسيط جدا. يا هويس بالله فيديو روم زي ما عملت بعد ما رفعت بيل. رفعت بيل؟ انا رفعت بيل؟ لسه في امل فوت في طبعا امل. اس كي فيرسس ستامينا فاينل. ايه ده يا عم؟ Okay, some kind of anti-tank would be ideal for Foot Esports, and there are plenty of options to go by. خدوا الكلب. يا الله البكالة بتخسر دي. يا ربي. عاوز انزل الجيم هتبقى فايق. نزلت والله كابوس في ثالثه ثانوي وقعدت فترة وعجبت بالموضوع، بس ومن ساعتها بقى ايه خلاص ما نزلتش تاني. زدت ساعتها مش عارف بتاع 8 كيلو. فوت خدوا كوليت. نيتا؟ لا يعني مش عارف معجب بنيتا ليه. ايه ده؟ جري مش هينفع. ريكو مفتوح؟ اه مش هياخدوا. هم خدوا الكلب عشان ما ياخدوش ريكو. ولا ستو ينفع. لا ستو لا بلاش ستو. تارا فكرة العيال دي بتعرف تفكر على فكرة. أحلى تحية من العراق إلى مصر حبيبي. أحلى تحية لجنرال المطر. كل الحب يا عم. الجيم حاجة جامدة بس سيبك من جسمك. الجيم هيحسن صحتك ومزاجك وهيبقى حلو. لا اطمن انا بلعب رياضة على فكرة. انا سايكلست. اللي هو عارف الناس اللي انت بتلاقيها راكبة العجلة وبتحط خوذة وبتروح تخرج بره وتمشي فوق ال 10 كيلو وال 20 كيلو الكلام ده. انا ده ف كده يعني. حويس علاوي ايه يا صبان؟ انا مبسوط ان في اداء. اداء ايه احا ده بيخسروا. So far, it's a lead for Crazy Raccoon, but no significant steps on that left lane. And now they're looking good for both sides. That's the thing, you know, like they've got Moya in this matchup against the Colette, against the Ruffs, and on the right-hand side, you've got the Rosa and the Tara against the Jackie. That seems pretty solid. والله العظيم اتنين مش عارفين ياخدوا اللين من بو من اسمه ده من برلي. هي اللعبة بقت كده. الو الواد بيلعبه من لوحده. اخيرا لينين سايت تامبو كان هيجيبه. سايت تامبو بيعمل عليه بيقول له انت لينين احسن واحد في اوروبا. طب تعالى. بس هو كان هيجيبه بس فرقت ثواني. ايوه كده يا باشا ايوه كده بس. بس بيزبلنا عليه يا جدعان. الموضوع بيف. هو هيقتله كده بس هو بيضيع وقت عليه. تنساي يجيب سوبر هيجيب تريبل. يا جدعان الكلب ده ما بيكسبش النهارده ولا مره. يا جدعان الكلب يا جدعان زهقنا. جوزها كاونتر جاك. رخمة قدام جاك. الوحيد اللي يقدر عليها العم يا فرانك. يا العم اللي محدش بقى يختاره خالص. البريمو
Semantic couldn't move, and the Colette couldn't move either. It's just really beautiful from Crazy Raccoon, and every little matchup, they just know عشان يعطوا فرصة 2 vs 3 لو يلعبوا 2 vs 3 عشان يعطوا فرصة. ده بارلي يا أخي Moya is forced to rotate away from this zone on the left so that Drage can move in. Lana, he's all the way in enemy territory. Tensai's debating using his super. Decides, no, it could be better used somewhere else. Just save it as a last لينن بيستخدم Raccoon are doing a fine job of capturing the right side. There's a kill onto Lana, and maybe a push in from Moya and Tensai on the left side. Being very apprehensive, but they baited out every غير single gadget الجادجت from سيمانتك. Yeah, I mean, that's 4, possibly 3, depending on what gadget he's using. Already used, and Shitampo dominating the lane. He's just having to حلوة دي يا لينن. even whilst he's running, he's not healing because he's شفت طريقة اللعب؟ support from beyond. Shitampo coming through gets 1, should be able to get 2. Semantic falls as well, gets the trade. جاب دبل كيل يا باشا خلاص. هو عايز ايه تاني؟ Dominating both sides. جاب الدبل كيل. Lana's gonna try and push in, go right from Moya, or maybe just try to inhabit Crazy Raccoon's backlines. The attempt of using a super comes up empty-handed. Shitampo on the right side is دريجا هيخرب دلوقتي. optimal matchup. He's still gonna go for it. Pops a hyper. هو ما خراش، هو هي دي روزا. One hard counter on the opposing side. The capture for Crazy Raccoon on the right side looks very, very promising. تلعبوا بالكلب ليه زئت؟ Colossal comeback to achieve here. I mean, Tensai just going to move over, not even going to fully focus this left-hand side along with Shitampo. Probably get that right and then try pinch round. Shitampo pushing forward, gets a few percent, but not enough to secure this game just yet. Now Hypercharge coming in from Lane, gets both of them down. ايه بداية الاحتراف في براول يا حويس؟ العب باور ليج. Shitampo has the super. We gotta see يعني some moves in from أول ما Moya. تطلع Shitampo ليجند. push in with that super. A counter from Drage, another super. The double حلوة kill دي يا looks دريج. crystal clear, but Moya's still عارف here to لسه. fight. Drage has another super also to counter. 90% captured so far. ارفع ليجند واحد. And they only have this left zone to make it happen. يعني دي كده بداية الدنيا كويس. From Foot Esports because Shitampo's so alive and healthy, they're gonna make it happen. It's just Lana left to answer, and Crazy Raccoon close it out. More close games, but it's just not close enough for Foot Esports. They're getting the percentage back, and this is what we said, you know. Early game, yes, CR should destroy them. But late game, when the walls start to be broken up, سيتامبو كان المفروض جاب ريكو. اجيب ريكو ليه يا ابني؟ ما روزا نفخاهم اهو. Foot should be able to come back. And they did start something. They started to come back, but they couldn't end it. لما عملت فيديو لقيته Crazy سوا. Raccoon, and they're getting the same treatment as SK. The comp just ain't comping. We need to see the counter. والله مسلم من امبارح ما بيكسبش يا جدعان. ما انتوا ليه بتتعبوا نفسكم؟ الشاب الجميل اللي بيضحك ده. حقه يا باشا بيكسب. حق راجل محترف. راجل غالي. الو ايوه كده. مش ال It's hard to be patient when you see your opponent just building up that zone over and over and over and لازم فوت تكسب مرة. بجد اوروبا بقالهم 3 سنين بيعملوا نفس الحاجة. بيتهانوا ليه في الاول؟ استغفر الله العظيم يا رب. انا بقول لك شفت انسايد وهو بيخسر. هتموت على نفسك من الجمدان. نفسي كريزي تقابل ترايب. ما قابلوهم على فكرة قبل كده بس في عزهم يعني. دلوقتي الدنيا ممكن تبقى اقوى احسن كتير لترايب. هيبقى ماتش حلو الصراحة. بص انا ممكن اتوقع ان ستامنا تكسب كريزي راكون. ممكن عادي او ترايب. I mean, these seem like counter picks, but they don't seem to be doing the job of a counter pick. لا. You said it yourself. Crazy Raccoon apparently don't lose draft. تعرف انا ممكن اتوقع ان ستامنا دي تكسب اي حد الا فريق واحد لومينستي. مش عارف. ولاد كوريا بالظبط. لا كوريا ولا يابانيين. لا لحظة بس. استنى ما نشوف دول منين.
Because even in sets like this, you know, it really Saito does matter. You've got Tembo. to start building them up. I mean, it's very Japanese. at this point, 2-0 up to Crazy Raccoon. It's unlikely you're gonna have a tie. Japanese. But sets وريني عنده so كام سنة؟ much if there is Oh one. my It's god gonna عنده be 3 in a row 20 for esports now, and I don't 20 أو really like 19. the chances after seeing what Crazy Raccoon have brought to the table in the first two. Piper going to be the first pick on last stop. It's been a bit while since I've seen some. لا عنده أقل من 20 عنده 19 وشوية تقريبا يعني. Well, also the way to execute this would be to break open the bushes. توتا متأهلت. So that is going to have to be something that is achieved with the next couple of picks. يا نافي ما تأهلتش ومين تاني؟ توتا متأهلت صح. بندو ماكس فين؟ الله أكبر أخيرا بندو ماكس. أدركوا إن ماكس مش تقدر تلعب ضده. جميلة دي. ميج حلوة قدام بايبر. محتاج تجيب 4 كاب 5 طلقات أو 6 عشان تقتلها 5 أو 6. حلني بقى يا باشا. هو اختاروا تارا والنبي. خدوا الأوتس. إيف. أنا مش عاجبني إيف. أنت زي مش هيتبسط. هتشارلي ما اتلعبتش ولا مرة. أي حد مع الفيرس اللاست بيك لازم يبند تشارلي لازم، لأنه لو سابت تشارلي الماتش خلصان يعني. لازم الفريق اللي معاه لاست بيك يبند تشارلي لازم. أمبر But at the same time, if you do it in a controlled fashion, if you burn up opponents' bushes and not your own, then I think it can help. That's one option. The other is that you can get some slowing if you're using the gear to do it. So حوسوا إيه في قصة عيش طبعا طبعا. She's got solid damage as well. No serious complaints here, but it's not much of a counter pick necessarily. It doesn't directly address قاعدين بيتكلموا. رب ما يخسروا. عشان ما تبقاش إهانة يا جدعان، ما تبقاش 6-0 كده. اصلا فكره ان هم يبندوا ماكس دي قوه اعلاميه يلا نشوف البدايه. حلو او توقيع ده هيبقى مصيبه بالنسبه له. Sort of what you learn to expect. She also does have some resilience though, throwing down the toolbox to tank a little. ده كان هيقتله. 3 gems over his head and already taken down Semantic. Looks to chime in on the left side. Semantic مات صح؟ حلوة دي على دريج. لا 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 دريج معقول؟ دريج ذا نيكست بوبي؟ يا ريتني ما قلت نيكست بوبي. يا ريتني كنت سكت. ما ماتش. ايوه اديله. لم بقى جواهر ايوه كده. ما تساعدش الجيم قوي عليهم بقى. حلوه دي يا لينين. حلوه دي. حلوه دي. ارجع ارجع عيش عيش. لا بدأ يشتغل اهو. هناك حلوة يا حبيبي يا اسطى. من ماكنتير علمني. يا رب يكون ماكنتير مش موجود. لا لينين بدأ يقف في الساحة ملط. ماسك سيجارة فرد. اقتل. هيموت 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 الحقه. لا دي جميلة كفكرة من دريك دي حلوة. كان ممكن يموت على فكرة دريك. يا اسطى انت ازاي تموت الموتة الحقيرة دي؟ يا اسطى قالوا ازاي؟
طب الراجل يعمل اكتر من كده ليه؟ ان اجري اكتر من كده ازاي؟ خدها وارجع، خدها واجري اكتر من كده وش يسوي. يا لهوي. It's all tied up here. No countdown until the next gem is picked up, and it's gonna be for Tensai. Moya's safe and sound on the right side, but it's only temporary. He needs this mech back. Lina has so much health, but he finally manages to chew through. One more gem is the win condition with just a few seconds left. Foot Esports cannot tie this up by picking up anything at mid. A kill on the Tensai or Moya is necessary, but they're fully out of reach. Crazy Raccoon approach match point. I mean, what's to be said about it, to be honest? I feel like Lane rushed it a bit on that right-hand side at the end there. Kind of just jump padded in and walked in a straight line. Seemed a little bit off for me. And I'm not sure if that's kind of the pressure getting to him or just a bit of frustration. And now facing this match. انا مش عاجبني بالكات ايف اصلا. مش مقتنع بيها قوي. قدام اوتس يعني. ده عكسه. قال دريك بدأ يبدع. الموبايل وقف، الموبايل وقف. في فريز حصل، لا يكون في اللابتوب لا يكون في الايباد. الحمد لله. قتلوه يا جماعه السايت تامبو. يا لهوي على التبطيء. حرق. مات ماتش. ايوه صح صح صح. حقه سايت تامبو يعمل حقه يا باشا. لسه ده واخده رايح جاي، واخده رايح جاي. Running it back with 10 gems and a countdown, only 15 seconds remain for Foot Esports to get a kill on Moya. Tensai's there for the defense as well. Semantic now joins. بيفكر نفسه كسفونا البوبي الفوت. مش هي مش هي. لا 5 شيبسي. لا ده حنين قوي. ده طيب قوي مهما يعمل فيا. اهو بيضحك. نفسي اشوفك ما بتضحكش. الضحكة التي عذبت العالم. لا الضيوف كتير. بصوا انا هقول لكم على حاجه. الضحكه التي فشخت اوروبا. هقول لكم على حاجه. الجروب ده متكون من فريق كريزي راكون واس كي وفوت. حلو. فوت واس كي من اوروبا وكريزي راكون من اليابان. بعد اللي كريزي راكون عملته كده هي اتأهلت. حلو. فاضل واحد كمان هيتأهل. عندك فوت واس كي والاتنين على الزيرو. يعني حرفيا لما لعبوا اخر بطولة، لما قعدوا يشتموا في بعض ومش عارف ايه وعلى تويتر وقلة ادب ومش عارف ايه، دلوقتي هم محطوطين في موقف في منتهى الجمدان. اختار بس المعلم. انا شايف سايتامبو. خليه تنساي بقى. السايتامبو يستاهلها برضه. فانا دلوقتي شايف ايه اللي بيحصل. ان رسميا اكتر فريقين ما بيكرهوا بعض، دلوقتي بيلعبوا ضد بعض. واللي هيكسب الماتش ده هو اللي هيتأهل والتاني مش هيتأهل. يعني انت يعني اللي هيكسب اكتر هيلعب اللي هيكسب 3 الاول هيلعب بكره وياخد فلوس اكتر ويكون نهى البيف. انا اتأهلت على حسابك للنهائي، للبراكت النهائي. هما كده الاتنين في النهائي، بس قصدي للبراكت النهائي اللي هو يوم بكره. فحرفيا احنا دلوقتي في احسن بيف. يعني يا عم هما مناوب. معلش هنعتبرهم مناوب في بعض، بس خناقه بين مناوب
I just want everyone to remember that 6-0 in terms of games. فاحنا دلوقتي قدامنا اكتر ماتش ندي. انت ممكن تلاقي الاتنين يمسكوا في بعض والله، يعني ممكن تشوف حاجات غريبة. شوف اتأكد من من بعد ما الماتش يخلص، شوف الخناقة اللي هتبقى بينهم، او ممكن ما يسلموش على بعض، فاهم؟ بقى شوف ممكن ايه وكوكو جه اقفل اليد، التراب ده جاي منين؟ ايه كوكو عايزين تعالوا يابا تعالى. دي مسابقة البراول ستارز يا احمد النهائي. تعالى يا كوكو، عايز تشوف نفسك؟ انت اهو يلا يلا انت اهو شايف نفسك؟ اهو كوكو تعالى انت كمان. انت شايف نفسك انت اهو؟ استنى اي انت شايف نفسك؟ استنى لما اكبر الكاميرا. دي مراية اهو. ايوه يا احمد. لا روح يا عم تعالى سيب المايك انت نفخت الودان. بقول لك ايه، هطلب منك طلب كمان، اعمل لي كوبايه شاي يلا. بحب يا لو اقفل الدخانه دي. We know what that means. Grudge match. It's been building up to this for the entire year. One of them will be going home, and one of them will be going to day 3 of the World Finals. And it's the very last match of our group stages as well. It really does all come down to this one match for SK Gaming and Foot Esports. Can SK Gaming redeem themselves, and can Foot Esports fulfill the expectations that they've created for themselves in all of the fans watching around the world for the entire year? I mean, you know, we've had some harsh words being said in interviews and stuff like that. Many of you will remember at Gamescom, Drage kind of, you know, threw a bit of shade at SK across. يلا باي يلا احنا كوبايه شاي بسرعه. And I think that this match. What a throwdown this one is going to be. It's going to be scrappy. Some words are going to be exchanged, and we're going to see some probably player reactions up on stage as well. But the mental is really the biggest thing. We got to welcome them up to the stage. Frankie, take it away. حويس وش ده الصوت؟ يا اسطى ده الراجل الكهربائي بيعمل شقة. فهمت حاجة؟ كوباية شاي مقابل سكين واي. ليه؟ الأطفال اللي عندك يمثلوا SK وفوت بتويتر بعد الماتش. استنى ما نتوقع. that he is going to give them the boost they need to take this all-important victory and their place in the playoffs. أنا عن نفسي هبقى عايز اللي يكسب. And next up, their last opponents of the group stage. It's Foot Esports! ولا أنا عايز يكسب فوت أكيد. Not long ago, Semantic was the poster boy of SK Gaming, his rival today. ماتش معقد والله، ماتش معقد والله. SK ممكن تكسب برضو يعني ما يعني الند بالند يا جدعان، الند بالند. اخر مره فوت كسبت، بس الند صدقني ان في نديه جامده قوي. and Uber to call the action. And one final time in the BSC, it's time to renew the rivalry between Foot Esports and SK Gaming, in the words of Drage. Of course, with the knockout of SK Gaming, forced them to go to LCQ. He says, bro, عايز انزل الانترستيلر يتفرج معايا على الماتش. but they did.
They got through and they استنى made من it ده. here to do it again. I mean, it's gonna be an absolutely incredible game. I cannot wait to see the heat that it goes on the stage. There's gonna be so many words thrown back and forward. The player reactions are gonna be absolutely phenomenal. I'm sure you'll be able to hear Semantic absolutely screaming his head off across that stage, and I'm sure SK will give it back. I said to Semantic, how do you feel about SK obviously going up against your old ده team? فتح And he looks كل. at me for a couple seconds and he goes, what do you mean they kicked me? What do you think I feel فتح about this بجد. team? And that was all I needed to hear. روح طوبة. That's right, plenty of bad blood and it's sure to come to a boil in this. اقول له توبز ولا كول؟ قال لا بيقول لي فوت كول. I mean, a map we've already seen played out quite a few times here. We've seen a lot of cool dealies play some Gale as well. We've seen obviously the bounce pad gadget brought into those maps. I actually got a chance to watch Foot scrim this very map last night. Some interesting picks they've worked in. I think it was against STMN. Great scrim to watch. They've definitely prepared themselves. And SK Gaming said, no, Gale, not about it. We do not want to deal with that at all. Colette and Lola banned out here on Foot Esports too. يلا على الصوت. الو الو انترستيلر. يزن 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 احنا في ستريم يا اسطى. عادي خليك عادي فاهمني. انتر هو ايه ده في ايه؟ الو انتر ثواني اشوف لك البث. فهو فين الانتر؟ لا هو انا لما بعكس البث بيقول يزن صوتي كان موجود؟ لا لا ولك الو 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 صوتي كان موجود؟ موجود إيه؟ لا لا مش موجود. هلا صوتك موجود. هلا صوتك موجود. منيح معلم والله. شتمت خير الله. لا معلم من امبارح عمل له تاجات بس بدنا نشاهد النهائي مع بعض وما عملت. يلا اسطى بس اقول لك الماتش الاخير ده عايزين نتفرج عليه مع بعض. يلا اشوفك بعدين يا حطس. لا صحيح معك انا. اشاهد من عندي ولا اشوف اللايف تبعك؟ شوف يا عم خليك. اوكي انا عايز اهدي الصوت بس شويه. مش عارف الصوت يا اخي يا حويس. خلي انتر يغني لنا الحلوه زعلانه. يا اس كي جيمنج مع فوت اي سبورتس. نحن مع مين؟ مع مين؟ لازم نكون مع فوت صح؟ انا مع فوت. يلا اوكي معناتها انا مع اس كي. الله اكبر. ضدك انا. يا اسطى بص يا اسطى. وش انت فاهم بس نظام البطوله ولا مش فاهمه؟ لا بص لسه ما شفت. قاعد تشوفه معي انت ساحب علي. بص خلاص سيبك بقى من دي 1 ودي 2 والكلام ده كله. شوف بكره تعالى بس نتفرج على الماتش ده عشان الماتش ده مهم قوي. تمام عم شاهد. بص يا اسطى الماتش ده يعني ايه من الاخر كده الماتش ده نضيف. اللي هيكسب هو اللي هيتأهل بس. تيم اقصاء زي اقصاء. هو مش اقصاء هو المفروض ده دور مجموعات بس هم اتحطوا في موقف ان اللي هيكسب هو اللي هيتأهل. اوكي جميل. فاكر دريك ساعة ساكس ومش عارف ايه. لا والله كيف فاز؟ ايوه لا مين؟ فوت يا اسطى لما كسبوا المره اللي فاتت راح جاي طلع شتمهم. يب هم خدوا تشك. طب والله حلو. يلا يا شباب الاس كي. هم ليه واخدين طارح؟ عشان تشك؟ لا تشك معاهم. عشان الميد كنترول بس.
لسه مش كنترول ايه؟ كنترول ما في لا ميد كنترول ولا شيء. لا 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 ايه ده مش حلوه، ممكن عشان مج بس مش قوي برضو. بس معاهم البتاع المقرفه اللي اسمه تشاك ده، والتانيين معاهم ناني برضو يا انتر. ناني ده اوف تفجير وتدمير. دمج الارض. لا لا بيض بيض اوف. هيقتله صح؟ انا عم شوفه من الباس تبعك. انت تيتا احيدا هيكسبوا والله كسبوا والله هيكسبوا. لول اللي تشك فوق يا معلم. اللي تشك فوق فعلا. بس عادي يعني لسه خسران من شويه تشك. ديم كويس صرنا اول ماتش كويس. لا مش اول لسه اللي هايست. انت خسران يا زلمه. شو اسمه هذا رايكيوس ماله شعره يا زلمه شو خفيف. عنده تساقط شعر. لازم توصف له شغله. خد مينوكسيديل. لا يا رب. بس انا مستغرب ازاي كسبوا بالطاره دي. من اللي تشك برضه مش يعني برضه مش يعني على فكره تشك لا كان عم يرجعهم برضه. تشك اتلعب كتير النهارده وامبارح يعني، وكل مره كان بيخسر. يعني التيم اللي بياخد تشك بيخسر. حلوه دي شغال بالهايست مع انه شك. دريج اوف. هو ايه اللي سيمانتك عامله ده؟ اوف اوف اوف. لا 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 الواد ده يا اسطى، الواد ده اسطوري، الواد ده العم. لا لا سيمانتك. مين سيمانتك؟ شوف ال اوبي ايه الخرا اللي انت عملته ده؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. يا نهار ابيض. عرضه شو بياخد دمج. انتر ده شمال الدنيا يا انتر. هذا القطار شغال والله. هذا القطار هيروح تاني صح؟ خلاص كسب خلاص. لا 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 سيمانتك العم. منتهي الجيم. لا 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 بلاش حوار منتي ده عشان ايه. بلاش لا الست قصدي. هذا القطار سريع. هذا القطار سريع. شو ايه شوف فوق يمين شو مكتوب عندك على البث فوق. يوتيوب فهلوة. ما اعرفش يا اسطى الموقع لسه معتبرني يوتيوب فهلوة. فهلاوي الملك ايه كورة كويس. يا كابوس. لا انا هزعل قوي على اسكي لو خسرت الماتش ده. مش هيبقى لهم اي الماتش اللي بعده. مش هيبقى لهم اي صوت يا اسطى. بس بجد لو كسبوا يا نهار اسود ده يعني هيتكسكوا بطريقه. شوف يا سيمانتك شوف الشاد على نفسه. سيمان ده حقه يا باشا حقه.
حويس اس كي يعرف يلعب احسن. دراجي اسمه حفيظ. انا شايف في ناس كتيره كبيره يا اسطى في البطوله. انت ليه مش موجود في البطوله دي؟ يا جنبك يلا. هيرو ما اجا. كان لازمني التيمات تبعي هيرو الهوارجي ما اجا. ما اقدرش اعمل فيزا على فرنسا. وين عم يلعبوا؟ صح بيلعبوا في فين يا جدعان؟ لو حد يعرف، لو حد يعرف يقول لي. What animal is asked Nita's hot from؟ ده السكن. ده السكن. السكن ب 300. السويد بيلعبوا في السويد يا انتر. فين؟ في السويد. السويد يا جدعان. لا مش في فرنسا، السويد. بيلعبوا في السودان، بيلعبوا في مصر. في السويد بيلعبوا في امبابة. والله ما في حدا يجي معي يا اسطى ما في حدا يجي السويد. معي. السويد دي اختكوا حرفيا ده انت يعني ما في ممكن حدود يا معلم. ما في حدود بالسكوت بروح. يعني حرفيا تاخد عربية عربية تاكسي وتروح. حرفيا. بس مين معشوق ما بتعيش والله يا اخي معشوق ما بيحب. دي تجربة. شريك انا بعرف انه اي قد ما كانت فعالية حلوة لحالك ما بتستمتع. صح. بدي واحد بس. لما تروح وتصاحبهم. تخيل انا من جاب نروح. اوه او انت وبالجود مثلا. انا وبالجود بنخرب الحفله وبنرجع. مسابقه البطوله. يلا يا انتر بين هول باند باستر. البيت روزا مفتوحه. مش انا ليش؟ ممكن ياخد ممكن ميزي مثلا او يلا اعمل توقعات مثل ناروتو وعبد الباسط. لا امزي دي غريبه يا زلمه. جابوهم كلهم صح. دام إيمس امزي غريبه شويه. غريبه كتير. رايك في ستو مثلا؟ بلا بين هول بانت امزو. لا هو امزي عشان ما ياخدوش ساندي وعشان ما ياخدوش روزا. عشان ما ياخدوش روزا وخدوا روزا برضه. خدوها. ايش غلط على فكره بحس. لان كله حيبش على الميد. يب ممكن التانيين ياخدوا شيلي بقى. لا شيلي ايه؟ لا شيلي لا شيلي هتبقى غلط. بي ميزي تحس ان يكون باحسن. انا حاسس يعني اس كي احسن شويه. معلم لحتى يوشي يجيب سوبر. لحتى يوشي يجيب سوبر يفوت احسن. لو خسروا فوت الجيم ده تبقى مصيبه. لو خسروا اس كي الجيم ده يبقى خلاص. يبقى العيال دي هتتهان. اس كي لا الالمان ضيع. يا دين امي. حلوه دي. قلت اصبر. جول. شوف بدي اجيب سوبر حصرا. ها حتى مع السوبر فرش. جول. لا جول.
انا بدي اشوف من البث الرئيسي مع لا لا روح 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 شوف يا اسطى من البث الرئيسي. And the slow straight onto Yoshi, but didn't really connect with anybody else and didn't get any value off it. Can we get حاطط الرابط تحت انت؟ لا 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 تسرق محتوى يا حرامي. Could have almost got two there if he just came a tile further. But OP does have this barricade once more, and that's what's been given Foot these issues. Great slow onto Chaos there, and it actually connects with OP as well. Keeps him right there behind that wall. Not allowing لأنه عمل حركة حلوة. from Mazy now does get a few shots off, but now Lenane going into his اوه حلوة دي من يوشي. taking some damage. Ball in SK's pocket, so he can't really move it forward, and that's going to give Foot a chance to reset and a chance to come back. SK not in a position to capitalize over how that fight went here. Rattled Hive used by Draves, who's struggled a little bit now as Yoshi really looking to challenge the B's position. There's the shockwave. واحدة ثانية صح زروزة مو عدد نوع. جول دي جول جول جول. اصبر انت بتتوقع قبل ب7 ساعات؟ يا اسطى اتفرج على البث الرئيسي بتاع اليوتيوب صح؟ ايه انا اسرع منك برضو. ايه ما تدخل الجول عندك؟ قد ايه عندك ثانية؟ انا دلوقتي دخلوا الماتش الثالث. وات ذا ولا قاله. لا انا اسامي الموقع يا اسطى من موقع الاي سبورت ذات نفسه. جول تاني بس جول بقى الفوت. زي اول مرة. Great fight there from Foot Esports. Great slow and Draves capitalizes once more. Chaos by the wayside again. ممكن يجيبوا جول تاني. Just working on that hypercharge now. If he gets that in the goal mouth, that's going to be dangerous for SK Gaming. Now just keeping them back, pinning them in spawn, and the mute available from Samantha. والله الموقع فظيع. مروقين عليه جامد. اي والله. Finding anything just yet and runs out. Now Lenane coming in with that super. Everything's going to have to be used to stop him here. He catches. Can we get the M's? وليه يا اسطى مين اللي عمل كده؟ ليه كده؟ ليه؟ حلوة الجادجت دي بس ليه؟ انت بتشدوا عليك؟ حلوة دي. مرضاش يضرب هايبر تشارج وحافظ عليه. يا نهار ابيض. اوه اوه ولو ما كانش معاه جادجت كانت هتبقى جامدة دي. في هايبر تشارج؟ لا ماني شايفه. في هايبر تشارج. فتحت من الموقع؟ كل الابطال؟ كله. الموقع. عندي دقيقة واحد. لا يا اسطى راستر 59. ده انا عندي 40. زبلنا عليهم. ما لسه 56. انت فاتح تويتش ولا من الموقع؟ الموقع. فاتح الموقع. Now he's got that big shot available as well. Going to use that forward. So Lenane looking for a super. Needs a super super hit. The charge is ready to roll. OP just sitting behind this wall here with his barricade. But what use is that if Lenane? Can we get the M's? وينه باتشي؟ باتشي لعب امبارح. 1-1 1-1. نايس. لسه ما كسبوش لسه ده 1-1 البتاع ده. في ضرب نار في تفجير وتدمير. يا اخوان عم يلعب معي شوي. بيعجبني اصل سيمانتك قوي بحسه هباد هبيد. يب كأنه صرت قبلك انا. والله انت كام دلوقتي؟ انا يا مدير الشرطة دقيقتين و18. زيك بالظبط انا زيك بالظبط. نايس منيس. اخيرا نعلق بقى في نفس الوقت. يلا بسم الله. يلا بينا يلا بينا يا جدعان. يلا انتر ستيلر. بدون الفريق الاخضر ها. لا لا عيب عيب عيب. حلوه اسماء. ايوه حلوه دي من دريج. يا نهار ابيض على دريج.
ضغط رهيب من الفريق الذي يلعب فيه لينين. احسن اس كي عم تلعب عم تكمبر. اس كي عم يكمبر اخي. في كمبرة من اس كي، كمبرة واضحة. ايكيوس يعني على الشرف ما عم يعطي ضربة لسيمانتك. اس كده السوبر خراي على هيك سوبر. دريك هيل ما تبقاش عامل ديم. ايكيوس بيفعل سوبر بالمنطقة تبع فوت. ديم. او ماي جاد يا اخوان. جول. وادي بقى ايه تضييع وقت. يا ترى حيسجل؟ سجل يا الله عليك. عيب. اوكي. سيمانتك والجادجت او بي اي والسوبر يرجعهم ورا. لا حصل بنش، هم اللي رجعوا لورا. اس كي جيمنج متاخره وما هيك ميت واحد منهم. لازم هنا تحت الضغط. لازم يلاقوا بسرعه حتى يرجعوا. اوه ماي جاد حلوه دي من سيمانتك. اوه 1-1. لا ايه ده؟ لا سوري 1-1 صح. 1-1. ها لا 1-1. ديم. والله الماتش جاب اخره. اللي هيسجل هو اللي هيكسب. الماتش حماس مليون. الوضع خطير لهم تحت الضغط. فوت وضعها احسن من وضع الشباب اس كي. هل ايكيو ساكس عنده حق؟ يبدو ان ايكيو ساكس عنده حق. يا نهار ابيض. الله. يا نهار ابيض. 2-0 وصير 2-0. ايكيو ساكس. تسلم يا عم على الممبرشيب دي. لانجويج كومنتاتور. ايه يا واضح ان ايه مش فاهم لانجويج ايه يعني. انتبه الى لغتك. لا هو اللي كاتب كده، هو اسمه كده. والله هي رسالة مبطنة وملغومة. يا الله بنشاهد الإعادة يا اخوان. شوفوا الأهداف. ملا لعب أسطورة مش طبيعي سيمانتك يا عيال. انا نفسي اعرف اس كي بتيجي عند فوت وبتتحول. بيصيروا فريق عربي. عراسنا الكرة العربي. لا عراسنا تحياتنا. شوف لا انت عارف يا انتر الاثنين دول اصلا كانوا بيلعبوا من شويه ضد كريزي راكون. ما هو كريزي راكون معاهم في البطوله في المجموعه. كريزي راكون لعبت اسكي الاول كسبته 3-0. اوف اتداس عليهم. اتداس عليهم. وبعدين كريزي راكون لعبت فوت كسبتهم برضو 3-0. والله العظيم مسكتهم هم الاثنين فاهم. يا الله يا اخوان. وتخيل ايه البطل اللي كانوا بيلعبوا بيه. مين؟ اكتر بطل اتلعب بيه في ضدهم ماكس. ديم ماكس. محدش بيلعب بماكس اصلا حرفيا. تنساي مسك الماكس بتاعه فاهم. هوت زون. هاي ماب ومود اس كي. انا بالكم يا اخوان انا عندي تواصل مع اس كي شخصيا. هن بيحبوا هذا الماب وهذا المود. فهذا الجيم محسوم. نعم. شو رايك انت؟ كيف تنظر الى الموازين في هذه المباراه اخي كريم؟ والله انتر في بيكات مثلا بام من هنا يعني قويه جدا بتبدع. بيكات بام جميل. 8 بت وات مش طبيعي. هو بيتاخد بس ما اول مره اشوفه هنا. في على فكره برضو كولت يا اسطى حطها في الحسبان. يعني ممكن ياخدوا بام وكولت.
ايف لا يا جدعان ايه الخرا ده؟ كوليت الكاونتر الصريح فورا. اخي بتخافوا فوتس اي سبورتس بيخافوا. بلاش طبعا يروحوا بام، لو راحوا بام تبقى مصيبه. ف ممكن يروحوا بقى ايه ممكن قناص زي بيني مثلا او جيسي. بيني او ان جيسي شاء الله ما يصير ظلم، ان شاء الله ما يصير ظلم الفيرست بيك، لانه البطوله الماضيه كل اللي اخذ فيرست بيك خسر وانظلم. بيني وجيسي وات باستر. هو ايه يا جدعان معلم حياخدوها بوش، حيبشوا بس ياخدوا نسبه ويموتوا، ناخذوا نسبه ويموتوا. هيك انا ما فاهم باستر كيف يعني. بيني برضه مقتنع ببيني وجيسي، مش عارف مقتنع ببيني وجيسي قوي. جيسي عشان هاي ايف حواء. يا ترى هل حواء سيكون بيك فظيع ولا لا؟ سنكتشف. اهو اوكي خدوا يا اسطى بيني اوكي او جيسي اهو بالفعل. حلو بام روح بام، ده يروح جيسي بام او بام او جيسي. بام هتبقى احسن. يا اسطى جيسي قدام بيني وقدام يوشي وقدام اصلا هذول كلهم. لا جيسي لا قدام ات بت. ايش بارلي؟ انا بجد ما بقتش فاهم. حتى المعلقين ضاق صدرا يعني ما فهم. بارلي ايه يا اسطى؟ ايه بجد الكومبات دي؟ والله انا بتفرج من امبارح بقى عمري ما شفت الهاكس ده يعني، ما اعرفش. شاهد ايه ايف وايه ايه ايف وايه بارلي؟ ما تألفش، ما بحبش التأليف. تمام سوف نحفظ، راح نحفظ كلامك هلا بس يفوزوا اسكيب تعتذر التعليق انت. طب بقول لك ايه، التيم اللي فيه بارلي وإيف هيخسروا، تيم فوت هيخسر. تمام. اوه ده لين بيلعب هاي الفقرة. تخيل هي الفقرة. انت فاكر الماتش اللي احنا اتفرجنا عليه ابتدى؟ يا اسطى فوت كنادر. شوف الكاميرا، شوف بارلي وين يا عيال. بطولة عالم وعلى $1,000,000 بس لا تكبروا يا اخي. اوه بي ضيع ضيع التاجيت. تاجيت مالتك حلوة دي يا يوشي. 50-7 يلا. حلو القرف ده. معقول؟ يا دين امي يا جدعان. يقطع ابو الفرش. شوف بارلي عشان باستر. ها يا سمير يهديك ربي. اوكي في اشياء عم تحصل، في تغييرات عم تحصل، عم تتوالى. اوكي نعم. البارلي كرينج يا عيال. شوف دوجو بي اسطورة. لا شايفه مضحك قوي. وبي ايه الخرا اللي انت عملته ده؟ بجد ايه الخرا اللي انت عملته ده يا ابني؟ فريق كسبان اما اروح اخسره. هذا اللي حصل. دين امنا على البني. بني تيم شفت قلت لك هي البني. والله ديم ديف بني ديف. والله نايس جيم هذا اول جيم هيك. ها فيه حماس. يا دين امي. انت عارف انتر ده لو اسكي خسرت يبقى كده اسكي ما كسبتش ولا ماتش في بطولة العالم. شو اسمه فضيحة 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 كروية.
يدين أمي يا جدعان. But he needs hits whilst doing it too to get the heals back, and he's doing a good job of it now, pushing them all the way back to the spawn. And this looks like an even better start for Foot. شوف بارلي يا على الكبرة. بس بارلي ليه برضه ايه القرف ده؟ شوف يا زلمه يا عمي كاونتر السوبر تبع ماستر. برضه انتر ده بارلي في الاول في الاخر. حلوه دي من لين. شوف عم يحاول يبدل بلاقيه يرجع. بيجي شخص ثاني بيجي. فضيحه براول. كل ما عم يبدل من بارلي كمان عم يبدل معه. انا حاسسهم بطاق قوي في اس كي بطاق قوي. انا شايف انه تشكيل تفوت احسن. اس كي لازم فرديات معلم يربح. لا بس التشكيله بس انا مقتنع بتشكيله اس كي اكتر. انا شايف لعب يا اسطى. بص فوت او بي اي ده تعبان قوي. ما شايفه عنده كتير امور يعملها الصراحه. طيب يبقى بكات باستر ما كانش المفروض ياخدها. فاجئوهم ببارلي صراحه. بارلي كمان يعني لا يا اسطى مش لا عم يركز، عم يبدل معه وعم يكمبر، وكل ما يلعب سوبر باستر عم بارلي عمال يلبس السيستم بتاع ده. عمال يلبس السوبر بتاع حلوه دي من يوشي هيلعب على الشرف الجيم ده. شوف او بي اي شو سوى لوحده. كفو بس لو جايب كل. طب يا جدعان يوشي بيلعب لوحده ولا ايه؟ ايكوس ليش عم يموت؟ لا ايكوس يعطف. وين سوبرات ايكوس؟ وات ذا فاك. لازم على فكره الجيم اللي فات كانوا يكسبوا بس بسبب غلط. ماشي. لازم ايكوس يجيب سوبر ضروري. طلقه ايوه كده. سمنتك بلعه. شفت يوشي يا اسطوره ديم. والله انه فظيع هذا اللاعب وهو جاب الجيم. ازعج ولنا انا هيخسروا. ايكوس عم يموت كثير. وشوف وين عم يحط السوبر. لا ايكوس يا اخي ولا بعد ما جاب السوبر ضيعه وزيرو يوز. عارف في فرصه بعد اللفه دي. كان فظيع ممتاز فشروهم. ايوه كده كسبوا. لا ايكوس يا اسطى بجد دوج زي يا دين امي. مش عارف يدوج من سمنتك. ليكون حط السوبر بس لا هي خالص الجيم. خلصان. نايس. لا صار في فرديات من يوشي. صار في فرديات فظيعه. انا قلت لك يا عم ان هم يكسبوا وانت ما صدقتنيش يا زلمه. على لحظه كانوا فرجوا ايه. بس يوشي دف وكومبو برضو. انا شايف ان هم لو لعبوا. شوف شعره. شوف تساقط شعر. بنضحك على ايه يا ست ممتع للغايه. الست الجاي. انا بس مبسوط ان هم ما خرجوش بصفر. يعني لو كان فوت كسب الماتش ده كان هيخرجوا يعني فاهم في ايه. اكتئاب حزن وتويتر ومش عارف ايه وحاجات كده. ترقب الكامباك لكم عادي يا عم. حتى لو حصل كامباك احنا كده جايبين ال 2000 نقطة بتوعنا فقشطة. هلا انا نسيت ايه. احنا بنشجع مين بالبطولة كلها؟ انا بشجع استامنا. بس استامنا اجمل استامنا. انا بشجع استامنا. النهارده كنت بشجعهم من قلبي. تجي هلا تشوف الاسيويين فظيعين بتصير تغير.
تقول انا راكوني دمي راكوني. لا انا بشجع راكون في اي حته، لو بس مش لو ضده استامينا. اوكي الا استامينا. عندك استامينا رقم واحد، ولومينيستي معاهم. لومينيستي برضو ايه من نفس المنطقه، فقشطه يعني. وعاشت امريكا الشماليه. خلي انتر يصور اكونتك في براول في شوارع المانيا. ايه قال لك تحيه برلين. كده هيخرجوا 6-1. كده هيخرجوا 6-1 يا اسطى. انت كده بتهينهم. ازاي ناخد جوائز من البطوله او المشاهده او النقاط؟ اشرح لنا يا جدع. افتح موقع اي سبورت براول ستارز وسجل عليه الايميل بتاعك وكده يعني. الله ليك مين ليك يا زلمه. شو حلوه الاضواء بالمسرح. اضواء كثير جميله. طب ما رحتش ليه يا عل؟ ما رحتش ليه جنبك؟ والله بدي حدا يا اخي. شريك ما بيرراح لحالك. بدك على الاقل شخص معك. ماشي. ايه فينا شخص هيك تمسك راسك تعصب عليه بس يخسر فريقك، او تحتفل معاه بس يفوز. تحكي معاه تناقش تفتح استوديو تحليلي على البكات معلم. طيب معاه. طيب نعم. طيب ايه رايك هنا مثلا في وايه ده سيف الايف سيف البروك برضه. طب ايه رايك في جراي؟ جراي حيكون ممتع. جراي حيكون ممتع وخطير. صار يتكاونتر كتير جراي. What؟ 8 بت؟ والله 8 بت ده يا اسطى الناس دي بكاتهم غريبة. نعم اتفق. على فكرة دريج عم يحكي. دريج عم ينسق عم يخطط راقد. اي ما كانت البكايه هي بكايه من تخطيط دريج. اوكي كولت. روح كولت. لا كولت ايه؟ فيها فكره. اصبر خلي دريج يطبخ على كيف. let him cook. It really is, and especially with something like an 8-bit, you know, if you don't have that turret to TP back to, then you're going to be caught out in that hypercharge. I mean, yes, it's going to be difficult to get the hypercharge across, sometimes only 2 rounds, but if it goes to that third and he's getting some good connections, then he should be able روح to كل لا ماندي حلو. المشكلة انتر ان هم مبندين كل الابطال الحلوة. بايبر وناني وارتي وميج كله لسه موجودة. هي لعبة ماست نسيت اسمه. شو كان اسمه؟ روح جراي. So it's pretty hard to put pressure on that Mandy. She might just be able to stand around at times. I will say that the Brock, obviously the incendiary fields make it kind of hard to. You need to Sprout. The Sprout coming out now from SK. توفقوا باللاست بيك انه عندهم حطوا فوت في بمأزق لانه اللاست بيك عند اس كي. مش لازم يكون. انا هيك حسيت. بص هو سبراوت هنا مش بيكسب قوي يعني، بس هو حلو، بس مش هيكسبك، فاهمني؟ يا انتر انبير انا متضايق من بكات 8 بت قوي دي. 8 بت مع بروك بيكسر معاهم مساحة فظيعة. شوف اوت كم برو. لا مش اوت. لينين فاز اللين.
كانوا 3v2. لا صار كانوا متقدمين. مين اللي بيلعب الليو؟ اللي بيلعب الليو ده دريج. اللو كانت غبية مع وجود بروك صح؟ والله بص ما حينزلوا بسهولة. النهارده لعبوا امبارح لعبوا لو برضو خسروا. كان الفريق الهندي لعب لو. خسر ولا كسب؟ بس في بروك مع هو تواجد ما هو لعب لو، ما هو لعب مع كان ضده بروك فاهمني في اللين. خسر. اوف حلوه الشويه دي. Semantic trying to make the play but has to use a jump to dodge that rocket fuel coming in from OP. Sprout is creating artificial 3v2s at times here by cutting off at least one line for Foot Esports. At some point they're going to have to think about جابه دريك بيخري الصراحه. لين ما لحقش. Looks like it wouldn't have connected anyway and the gas starts to encroach. I mean down they go, it's a 1v2. قلت لك اوت كومت. ليه بيتعبوا نفسهم ويجيبوا له ليه؟ واقع بالكمباك. لين بيخسر ولين بيلعب بايه باين؟ بالامكان يا جدعان بالامكان. Lane standing still, just trying to get that extended range and obviously being so useful. Rocket fuel to now break some of that grass as well. OP doing such a good job in these later few sets. Drage really having a tough time of finding any supers at all, never mind a hypercharge. Yeah, Drage definitely been given the hot foot right now. Needs to stay on the move. لنان فظيع. وحش. يعني هذا بعد كم سنة حيصير أصلع ولعيب. Semantic gonna have to jump away now and obviously landing on that water, able to get out. But this 3v2 might be short-lived if Chaos can find some good shots here. Needs to find a wall to be able to make something happen. And Semantic just trying to push this right-hand side. Yoshi, we haven't seen much from him, but it's just been all he's been doing is just locking people off, keeping Semantic away. Still almost the same amount of health across both these teams at max HP. اوكي الراوند دي خلاص بتاعتهم. لين يحاول يجيب سوبر بس. جاب سوبر. هات يا دريك سوبر. دريك مش عايز يجيب السوبر. جاب سوبر كويس. Now we actually have that turret from Yoshi as well. Managed to work for that, but Lane has this Mandy super, and that can be dangerous. Out it goes, finds Chaos. حلوة دي من سيمانتك. Baby's coming in for the first time in a while from Semantic as well, and Chaos is not being hit by them. OP deals with them quite swiftly, but this Lu super can be dangerous. حلو اداله نص الجلد التلج. ما هتعمل شيء خلص عندنا المساحة. اوه سيمانتك لو جابوا بايه جابوا ليه اصلا ملاحظ انت دائما 2v3 وبيفوزوا الجيم. لأننا هيموت لأننا بيحاول يا ابن اللعيبة ما ماتش والله يا ابن المحظوظة. لا لعيب يا اسطى لعيب. لا والله يا مدلل الفيفا حاسه مدلل براول مدلل سوبر سيل. لا لعبتنا ما فيهاش حظ، لعبتنا كلها سكيلز. لا هذا تصريح خطير وسأترك الرد أو الجود اليوم بالليل. وبي بدلنا يا عم. بس ديم لنان فظيع. ابلع صبته عين. ايوه هيك تشتغل العين تبعي. ريحته عين. انت اتعلمت من ماكنتير ولا ايه يا اسطى؟ نار. ابلع ولك دراجي. ميسي عمك يا انتر. نعم صح. تبكل شبيه ميسي.
لا مش شبيه، اسمها ايه؟ عبسي. شو عبسي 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 ولا عبسي؟ هيموتوا هيموتوا. حمدون عاشق الطون. العباس ماكنتير لا يا العباس. لك الو ماكنتير، ما تيجي تدي لاس كي كلمتين كده يا اسطى، ولا فوت اس كلمتين؟ اسكي تعالى تعالى لا اديهم واحده كده، لعبوكوا نار قوي النهارده، او مبروك مقدما. مبروك مقدما لاسكي. والله اسكي فاز. عطيه واحده كمان. والله اسكي اخر ماتش لو فوت كسبت. فين بلدك وفين جيشك؟ هون عن جد فين البلد بلدك جيش اخر ماتش؟ مش لسه باين في ماتش تاني ولا كده 2-1؟ 2-2. ايه ده 2-2؟ مش عم تحكي انت زي ما عم لك رقم الكومباك، مش فاكرني عم احكي هيك؟ انا كنت فاكر فاضل في الراوند ده. ولك اوه وش؟ اوه يا اخوان شوف سيمانتك ضاق صدره ضاق صدره. ابلع لا. مش قادر يتنفس، حاسس بضيق تنفس. يا نهار ابيض يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. انا يابا ضغطك يوصل لحكومتك. ورع عنه وابعد. اخر جيم في الستريم كله. يا اخر جيم معاك. والله عن جد اخر جيم. اخر جيم طيب سؤال لصاحب القناه. يلا تتوقع عدد المشاهدين على منصه تويتش؟ 3000. لا اكتر، استنى. اديها واحدة 9000. شو؟ يا رقم بعيد للغاية. طب بعيد اكتر ولا اقل؟ 300 طبعا اكتر طبعا اكتر. 25000. 15000. يا اسطى إيه؟ اخر محاولة وعيب عليك. اكتر ولا اقل؟ 30000 اكتر. 50000 يا انترستيلر. اوكي 45000 يا زلمة. ايه ده؟ والله انا ما اعرفش، اصل على اليوتيوب بيتفرج 5-6 بس. يوتيوب منصة منسية يا معلم، ما فيها الا حويس ونينجاوي. بوم. حويس لو راح فتح تويتش انا وهو اللي بنتفرج على بعض. لا واضح ان هي والله غثونا بالاعلانات يا اخي، والله الاعلانات يعني غثونا في 30 دقيقة 30 ثانية اعلانات مدري قديش. لا بس ده تويتش بدون. طيب نركز على الكومب. الماتش ايه؟ دبل سوش، خناقة، روزة مفتوحة. يتخانقوا بقى على روزة. عايزين خبرتك روزة مش مفتوحة. بتقول ايه؟ باستر روح يلا باستر يلا. خبرتك بالبيكات شارك. مش سامع. جيل باستر. امز. فكرة نهائي فظيع. يا عم كله شغال. كله شغال. عندك شكرا على المعلومة. باستر امز جيل. صوتك بس وصل لحكومتك. خلاص حلنا عن ايدنا بقى. حلو عني. اوكي يا اخوان ذا فاك. انا قلت مش هياخدوه، بس كانوا هياخدوه اس كي. يوسف المتى هذا بيتاخد هيك يعني بيكون ثقة. ده ما بيخسرش يا اسطى، ما بيخسرش. بلا باف. لا مش بلا اي حاجه، لا عشان التليبورت ما بيخسرش هنا. ممكن نروحوا باستر. ثواني. ماشي.
بس باسطة يا عم، اسمه باسطة. احلى مسا على الرجاله لا بس على الناس كويس والمش كويس. يعني كيف؟ استنى بقى، البكادي هي اللي هتفرق، هي اللي هتحدد مين اللي هيتأهل للنهائي. البكادي. تمام، بس مين حيحدد، انت وانا؟ هما. ايوه هي. ثواني شباب، من الان من الان توقع. هلا نحن كلنا بعرف انه بدنا اس كي يفوز لانه إراك ابو إمز. جود بشجع اس كي. إراك إمز. بس هلا لا والله كوردوليوس مين حيفوز بسرعه؟ مين حيفوز؟ فوت. توقعها مو تشجيع. مين يلا. حيفوز؟ انا بقول فوت مول. انا بقول لو اس كي فاز انا بقول اس كي جيمنج. أنا بقول فوت. يلا واللي هيفوز كريم حويسة يعزمه على سندوتشين كبده. شو اشتهر هذا ابو الكبده يا اخي. يعني تخيل مشاهد اكثر من مونتير. الكبده بتاعته اللي اتشارد مش هو. شات كيف يربح؟ توقع كخبرة بيكات ها بس. حلوة دي يا دريك. خبرة بيكات. يلا هات عبد الباسط هو يقول لك. والله عبد الباسط وناروتو الشاب فظيعين صراحة. حتى ناروتو محفوظ نار يا زلمه. محفوظ حتى ديم. رايح اسمي حالي ناروتو مشان افهم بالبيكات. يلا أحا وأوبي مش جايب الشادوز، يبدأ عرض الغباء. لا مو جايب الشمس. طب ده دلع يعني ولا هو ما نسي ولا ايه؟ مش فاهم. لك ماني فاهم. لك حاسه دلع يا زلمه. يا دين أمي. صدفة. ثواني هذول عم ينغثوا. لا والله خسروا خلاص. خسر. اصبر يلا بينا. قاعد بحورق اصبر. يا ابن اللعيبة يا اسطى الواد رج ابو جلابيه فين؟ ابو قلبي. ما برضه هيكسبوا، أنا مش فاهم. والله درج بالجلابيه نار. المسلمين نار، المسلمين فوق. يا ابن اللعيبة. نايس جاكي يا اخي، والله العظيم حكاية جاكي عجبتني. يا زلمه اي كواس برضه. والله نايس جيم بلاي من اي كواس. هو اصلا من اصل جزائري واسمه اي كويس. يعني انا كويس يعني. يا لهوي على الحماس. أيوة. ده كله متحمس ان اسكي تكسب. وهلا يعني هلا وجهة البكاء عندما راى جدعان. شو؟ جدعان انت السبب. جدعان اهم ماتش يا جدعان في البطولة كلها، كله يركز. يلا انا حطيت التركيز بتاعي. ما فيش ماتش مهم استامينا مو طرف منه. بوم يا اسطى ركزوا بس يا جدعان، ماتش التأهل. يلا شوف جاكي، شوف فظيع بيك فظيع. شوف انا ما حكيت والله قبل ما ياخذ الجاكي هو الجيمس، عارف انه جاكي بيك فظيع. امة الله انا حكيت شيء. حلوة دي. بس الصراحة انا شفتش حد في البطولة خد جاكي وخسر. استامينا برضو خدت جاكي وكسبت الماتش الاخير. حرفيا اتفضل. انت شفت الماتش ده؟ OBE ما حد حيشرحه الجواهر، صار معاه سوبر. اوه حلوة الكسرة دي. انا بتفرج على البطولة من الستريم بتاع حويس
عشان لا كده يا عندي رب. متاخر شوي. لا دريك. برافو. دن نحن على بعد لحظات من فوز اس كي وتوديع فوت. هو دريك ليه يعمل كده يا اسطى؟ دريك عمل كان عايز يشد ملهاش لازمه. على البيت على البيت على البيت. كوستاريكا. دريج حيروح على بريطانيا، يمكن يروح على بلده الأم بنغلاديش. بنغلاديش ما تعرفش يعني حلوه دي، لقطوا لا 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 لقطوا اللي بيلعب على الشرف. نو برو. ثواني فيها هي. لا يا اوبي يا جحش يا ابن اللعيبه. والله لا موجود اصلا. بصوا السياح، بصوا يلا روحوا ادقوا ببعض. بصوا ارمي سماعات على وجهه. بصوا السياح. انا قلت ترقب. بصوا راح عمل ايه؟ بص شو هذا؟ مرة الغير معلم كان يمسك هيك بالقلم على وجهه. ده مين الواد العيل اللي قال له نلعب انا لك وش الوجه. اقسم بالله لقطة البث كله، لقطة البطولة. يا الله هلا هو بص اسمع هو عايز يعمل نوش. هاتولي 1v1 في الحقيقة. لا قال له يلا اشوفك بعدين يا خطف. خراي عليه وخراي عليك وخراي على كريم وخراي علي وخراي يا الله برو. ده من 2-0 ل 2-3. من 2-0 ل 2-3. يلا اشوفكم بعدين يا محطيف. يلا يا عم روح. طب انا اديكم واحده مبروك. لا انا رايح هيك بس قصدي على اس كي. لسان حالهم يقول ليس لا فوق. يقول له اشوفك بعدين يا هطل. راكب على سكوتر معلم. الصراحه عشان بحب الواد دريك ده. يا اسطى الواد تشينو هو اللي صاحبته. تشينو وصاحبته اهي، او تشارلي وصاحبته. الله يسلم بعض ويديم المحبه والله يهديهم وتلبس الحجاب. بيديهم للحجاب. نعم. كود ديسترو. ليك هذا عم يروج للكود تبعه. والله انترستيلر. يلا قول. انا خسرت برضو التوقع ده. والله هم اللي كسفونا يا اخي، هم اللي كسفونا. فريك انت الفريق اللي انت بدك اياه اللي بتشجعه خسر، وقلت لك النهائي توقع بدون اي ميول، وتوقعت فوت حسب الكم وكنت غلط. فوت اتظلمت. هذا معناه انه لازم تنضم الى كورساتي بعد العصر في تعليم الكومبات. انترستيلر هيقعد يصيح بقى من هنا لبكره. من هنا لبكره. يلا جيجز انا قلت اقول. طيب انتر قبل ما تمشي يا جدعان، بكره ان شاء الله هنكمل اخر يوم في البطوله وهنعرف مين بطل العالم. ماشي انترستيلر، بما انك موجود انهي لنا الستريم. يلا انهينا الستريم رايحين. انهي. شباب بدي اياكم بس تفكروا انه قديش انتم حياتكم صعبه، قديش في مشاكل بحياتكم. تخيلوا انتم هلا بمكان دريج، شايف بتهون عليك مشكلتك وتصبحون على خير.